السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب معادلة كلية التجارة، شرحنا في الفيديو اللي فات جزء الجغرافيا الطبيعية اللي هو ال6 فصول. بدأنا الفيديو بفصل موقع مصر، بعد كده مسكنا التضاريس اللي احنا قسمناها ل4 اقاليم: صحراء غربية وشرقية وشبه جزيرة سيناء والوادي والدلتا ومنخفض الفيوم، واخر فصل كان فصل المناخ. جزء الجغرافيا الطبيعية كده خلص، وجزء تقيل وكان فيه معلومات كتير وارقام برضو كتير. برضو هندخل على جزء الجغرافيا البشرية، بس كده تبقى حضرتك مقسم المادة وفاهم ان انا عندي المادة جزئين: جغرافيا طبيعية 6 فصول وجغرافيا بشرية 5 فصول. هنبدأ بيهم بفصل السكان، فصل مهم جدا الناس تبدأ تركز فيه، كله ارقام او معظمه ارقام وارقام مهمة جدا. فكده يبقى حضرتك فاهم بداية جزء الجغرافيا البشرية. هنبدأ بدرس سكان مصر، وبعد كده نتكلم عن الزراعة، وبعد كده نتكلم عن المعادن ومصادر الطاقة، وبعد كده التخطيط الاقتصادي، واخر حاجة درس السياحة في مصر. نبقى خلصنا جزء الجغرافيا البشرية. هنبدأ اول فصل في الجغرافيا البشرية فصل السكان. هنقسم الفصل اللي احنا بنذاكره لعناصر، عشان الفصل عناصره كتير وارقامه كتير، فعشان ما نتوهش جوه الفصل فهنمسك كل سؤال لوحده ونبدأ بقى نقسم السؤال عشان نقدر نلم كل أسئلة الدرس. أول سؤال هنعتمد عليه في الدرس اللي هو مصادر البيانات السكانية. أي دولة في الدنيا المفروض بتجمع بيانات عن سكانها. منين بقى المصادر اللي هنجمع منها بيانات؟ فعندنا مصادر كتير هنتكلم عنها، بس كده بقى أول سؤال عندنا مصادر البيانات السكانية. هنجيب بيانات عن السكان من كام مصدر أو من مصادر عاملة إزاي؟ فهبدأ بأول مصدر ومهم جدا، حاجة عندنا اسمها التقديرات السكانية. في الجزء ده بنبدأ نعمل تقدير لعدد السكان. بعد المرحلة دي بندخل على جزء اسمه التعدادات السكانية. برضو هنا بنبدأ نشوف هنعد السكان بكام طريقة وهنعد السكان بأنهي طريقة. وثالث مرحلة عندي حاجة اسمها الإحصاءات الحيوية. وفي المرحلة دي هنبدأ نعد، بس هنبدأ نعد حاجات مصنفة زي ان انا اعد المواليد، اعد الوفيات، اعد حالات الزواج، حالات الطلاق، وهكذا. يعني بنبدأ بتقدير، بنعمل تقدير للسكان، بعد كده بنبدأ في عد السكان وهنقول كام طريقة بنعد بقى السكان، وبعد كده بنبدأ نعد مواليد لوحدها، وفيات لوحدها، حالات زواج، حالات طلاق، وهكذا. في حاجة عندنا بعد كده اسمها إحصاءات الهجرة. إحصاءات الهجرة دي أقل مصدر بيدينا بيانات عن السكان. وبرضه هنضيف مع مصادر البيانات السكانية حاجة اسمها العينة، عشان وانا بشرح دلوقتي ال3 حاجات دول هنلاقي ان من ضمنهم مرة عملنا تقدير لسكان مصر عن طريق العينة، ان احنا ناخد جزء او عينة، ومرة برضو عملنا تعداد لسكان مصر عن طريق العينة. يعني لو جاب لي السؤال من مصادر البيانات السكانية وذكر لي ال4 دول، هختار كل ما سبق تمام. ذكر لي 3 منهم وحط مثلا كلمة العينة، ان انا بجيب بيانات عن السكان من خلال العينة، برضه هتبقى صح، عشان دلوقتي هنذكر ان في تقدير سكاني اتعمل بناء عن العينة، وفي تعداد سكاني برضه اتعمل بناء عن العينة، يبقى ينفع يدخل لي العينة ضمن مصادر البيانات السكانية. المهم بقى عندنا في العناصر اللي قدامنا وجوه السؤال الاول، اول 3 اسامي مهمين جدا وجواهم معلومات وارقام مهمه وبيكررها كتير لغايه السنه اللي فاتت. اول شخص عمل لنا تقدير لسكان مصر شخص اسمه جومار، بس تقدير جومار ده مش تابع للدوله، فعلى طول ابقى فاهم ان تقدير جومار ده تقدير غير رسمي. الراجل ده عمل تقدير لسكان مصر وقال عدد سكان مصر 2.48% مليون نسمه. 2,000,048 نسمة، يعني قريب من 2.5 مليون. الراجل ده ما عملش او ما جابش التقدير السكاني لعدد مصر من خلال ان هو لف مصر بالكامل مثلا. الراجل ده اعتمد على عينة او على جزء وبناء عليه قدر سكان مصر. يعني اقدر اقول ان تقدير جومار
يعتبر تقدير عينة. يبقى لسه قايلين حالا ان لو حط لي من مصادر البيانات السكانيه العينه اقول له صح، ما بقاش حافظ بس الاسامي دي، عشان دلوقتي اهو جمار قدر عدد سكان مصر وقال عددهم 2.48 مليون نسمه، وكان التقدير اللي عمله للسكان عامله من خلال العينه، يعني تقدير جزء معين من الدوله او من سكان الدوله. طيب كده اول شخص عمل تقدير سكاني لمصر بشكل غير رسمي جمار. عايزين نعرف بقى جمار ده عمل التقدير السكاني لمصر امتى بالظبط؟ تقدير جمار كان في العصر الحديث. طيب امتى بالظبط اكتر؟ هنقول كان ايام الحمله الفرنسيه. الحمله الفرنسيه دي تاريخها 1798. جاب سؤال قبل كده في السنين اللي فاتت، اول تقدير سكاني لمصر بشكل غير رسمي تم عام 1798. التاريخ اللي قدامنا ده تاريخ الحمله الفرنسيه، واحنا قلنا تقدير جمار تم في الحمله الفرنسيه، يبقى وارد يجيبها لي في السؤال الحمله الفرنسيه او يجيب لي التاريخ. الحمله الفرنسيه كانت في العصر الحديث، يبقى انا جمعت كل المعلومات عن جمار. تقدير جمار تقدير غير رسمي، قدر عدد السكان وقال عددهم 2.48. التقدير بتاعه اعتمد فيه على العينة، وفي نفس الوقت تم في العصر الحديث أثناء الحملة الفرنسية سنة 1798. في ناس تانية غير جمار عملت تقدير لسكان مصر، يعني مثلا بعض العلماء، بعض القناصل والرحالة. الرحالة الناس اللي بتتنقل من مكان لآخر، برضو كل الناس دي ما لهمش علاقة بالدولة، فأكيد تقديراتهم برضو هتبقى تقديرات غير رسمية. والناس اللي عملت تقديرات لسكان مصر دي تقديراتهم ما اختلفتش عن تقدير جمار، بس كلهم كده ابقى فاهم ان لو جاب لي اي سؤال فيهم ابقى عارف ان دي تقديرات غير رسمية. تعال نشوف برضو، هنضيف معلومة هنا عشان الناس تبقى مركزة. ايام محمد علي، في عهد محمد علي وفي عهد الخديوي اسماعيل، برضه في ناس عملت تقديرات لسكان مصر، فبرضه دي تبقى من ضمن التقديرات الغير رسميه. كل دي تقديرات غير رسميه. امتى بقى مصر عملت تقدير لسكانها بشكل رسمي؟ مصر عملت 6 تقديرات رسميه. اول مره مصر تقدر عدد سكانها كان سنه 1821. يبقى دي الرقم ده برضو مهم، لو جاب لي سؤال وقال لي اول تقدير سكاني او اول تقدير لسكان مصر بشكل رسمي، اول مرة مصر تقدر عدد سكانها بشكل رسمي، فاقول له تقدير عام 1821. عايزين نعرف بقى مصر في السنة دي قدرت عدد السكان ازاي؟ مصر في السنة دي اعتمدت على كشوف الضرائب، الناس اللي بتسجل او بتدفع ضرائب للدولة، فمصر قدرت عدد سكانها من خلال الاسماء اللي متسجلة في كشوف الضرائب. يبقى ممكن يجيب لي سؤال اول تقدير لسكان مصر بشكل رسمي، او يقول لي اول تقدير بشكل رسمي تم من خلال كشوف الضرائب، يبقى ده تقدير عام 1821. كده جمار بالعلماء بالرحالة كل الناس دي تقديراتها غير رسمية، اما مصر عملت 6 تقديرات رسمية اولها 1821. تاني حاجة عندنا التعدادات السكانية. ازاي بقى نعد سكان الدولة الموجودين في الدولة؟ فقال لي عندك طريقتين لعد السكان. في طريقة اسمها التعداد الفعلي، وفي طريقة اسمها التعداد النظري. والناس لو كانت ذاكرت جزء الجغرافيا الطبيعية في درس المناخ خدنا اسمين زي الاسمين دول بالظبط في جزئية سطوع الشمس، لما قلنا الشمس ليها نوعين من السطوع، السطوع الفعلي والسطوع النظري. هنا بقى بنعد السكان بطريقتين، في التعداد الفعلي وفي التعداد النظري. ازاي اعد السكان بالتعداد الفعلي؟ طريقة التعداد الفعلي بنعد السكان اللي موجودين في الواقع زي ما هم بالظبط. يعني لو هنعد سكان محافظة الجيزة فهنعد كل اللي موجودين في الجيزة، ايا كان دي بقى موطنه، ده مكانه،
او جاي مهاجر من اي محافظه تانيه، انا هعد كل اللي موجودين قدامي في الواقع. يبقى التعداد الفعلي بيعد السكان كما هم في الواقع، زي ما هم في الواقع. طب يا عم محافظه الجيزه دي لقينا فيها 1000 بني ادم، هطلع اقول الجيزه عدد سكانها 1000 بني ادم. طب ما ال1000 دول في منهم 200 جايين هجره من الصعيد، ملناش علاقه طالما ال1000 موجودين قدامنا في مدينه الجيزه وعديناهم وهم موجودين في المدينه، فهنقول عدد سكانهم 1000. يعني اللي اقصده ان التعداد الفعلي بنعد السكان زي ما هم قدامنا في الواقع، بغض النظر عن دي بقى مكانهم او مش مكانهم جايين له من الهجره. التعداد النظري عكسه تماما. التعداد النظري احنا بنعد السكان على حسب محل اقامتهم بالبطاقه كده بالبلدي. يعني لما اعد سكان مثلا محافظه الجيزه، فانا هعد السكان اللي في محافظه الجيزه على حسب اقامتهم. انت فعلا اقامتك في الجيزه ولا لا؟ فبالطبع كده اي حد اقامته مش في الجيزه هيبان لي اللي ده جاي هجره، ده جاي على محافظه الجيزه هجره. يعني معنى كده ان التعداد النظري هو اللي بيكشف لي حركه الهجره، هو اللي بيعرفني المحافظه دي مهاجر ليها كام بني ادم. ليه؟ عشان بنعد السكان على حسب محل اقامتهم. التعداد الفعلي اللي بيستخدم الطريقه دي مصر، والتعداد النظري اللي بيستخدمها امريكا. كده عرفنا نعد السكان بطريقتين، التعداد الفعلي والتعداد النظري. مصر بقى عملت كام تعداد؟ مصر عدت سكانها كام مره؟ وايه اخر مره واحدث مره مصر عدت سكانها؟ مصر عدت سكانها 14 مره، كده مصر عملت 14 تعداد. اخر تعداد سكاني لمصر كان عام 2016. يعني لو جاب لي سؤال وقال لي احدث تعداد سكاني لمصر عام نقط، يبقى عام 2016. طيب في 4 تعدادات مصر عملتهم وما خدناش ببياناتهم، يعني بعد ما عدينا السكان ما خدناش بالبيانات دي وما اعتمدناش عليها. عندي تعداد سنة 1882، تعداد سنة 1917، 1947، 1966. مهمين جدا ال4 تعدادات دول، عملناهم وما خدناش ببياناتهم. قبل بقى ما اقول لك ايه الاسباب، هنحط مع بعض قاعده عامه ان ما ينفعش الدوله تعد سكانها في وقت الاعياد او وقت المناسبات، عشان طبعا في حركه للسكان من المناطق الاخرى، او في وقت عدم الاستقرار. يعني ايه الدوله ما فيهاش استقرار؟ يعني في حروب، في ثورات، في مظاهرات. اي دوله لو عدت سكانها في حالة عدم استقرار أو حالة حروب أو ثورات، الطبيعي إن الأعداد خطأ، البيانات اللي هنبقى مجمعينها كلها خطأ، فما ينفعش الدولة تعد سكانها في ال3 حالات دول. تعالوا نشوف ال4 تعدادات اللي مصر عملتهم وما خدناش ببياناتهم. تعداد 1882 ليه ما خدناش ببياناته؟ ليه التعداد ده ما اعتمدناش على بياناته؟ قال لي عشان اتعمل اثناء الاحتلال البريطاني في مصر، وبرضه اوقات الاحتلال البريطاني حصل الثوره العرابيه. الحالتين دول يعتبروا كده عدم استقرار. يبقى لما عد السكان اثناء احتلال وثورات ومفيش استقرار في الدوله، يبقى التعداد ده ما ينفعش اخد ببياناته. يبقى تعداد 1882 لم يؤخذ ببياناته بسبب انه اتعمل في الاحتلال البريطاني واثناء الثوره العرابيه. 1917 التعداد ده بعد ما عملناه برضه ما خدناش ببياناته. ليه؟ عشان تم اثناء الحرب العالميه الاولى. يعني التعدادين دول ما خدناش ببياناتهم عشان كان في عدم استقرار في الدوله. تعداد 1947 مصر في السنة دي عدت سكانها اعتمادا على نظام التموين، بس في الفترة دي كان كل رب أسرة بيزود في عدد أفراد الأسرة عشان ياخد سلع تموينية أكتر، فبالطبع كل الأعداد اللي مصر خدتها أعداد خاطئة، يبقى التعداد ده لغيناه عشان يعتمد على نظام التموين. تعداد 1966
في السنة دي مصر عدت سكانها اعتمادا على تعداد العينة. يعني مصر في السنة دي خدت عينة وبناء عليها قالت عدد سكان مصر، يبقى تعداد 1966 برضه لم يؤخذ ببياناته عشان بنعتبره تعداد عينة. السؤال بقى لما بدأنا وقلنا لو قال لي من مصادر البيانات السكانية العينة، أقول له صح، ذكرناها مع جمار وذكرناها في تعداد 1966. يعني في تقدير سكاني حصل لمصر بشكل العينة وفي تعداد سكاني حصل لمصر بشكل العينة. يبقى لو قال لي من مصادر البيانات السكانية التعداد السكاني، التقدير السكاني، العينة، كل ما سبق، أقول له كل ما سبق. هعتبر كده العينة مصدر من مصادر البيانات السكانية. طيب الاربع تعدادات دول لم يؤخذ ببياناتهم، بس عندنا تعداد عام 1976 كانت اول مرة مصر تعد عدد السكان مع المساكن. التعداد ده يا شباب مصر عملته بعد حرب 73، وكان في اماكن تحت الانقاض، وفي اماكن اختفت، وفي بيوت اختفت، وفي محافظات ومدن يعني حصل فيها كوارث لدرجه ان ما بقيناش عارفين الاماكن من بعضها. فكان لازم مصر في الوقت ده تعد السكان اللي موجودين وتعد برضه المساكن اللي موجوده. لما مصر عملت الكلام ده وسجلت البيانات بتاعت تعداد 1976 سجلت بياناته في 3 مجلدات. برضو النقطة دي جابها السنة اللي قبل اللي فاتت. يعني ايه 3 مجلدات؟ يعني مصر في السنة دي عدت السكان وعدت المساكن، فسجلنا اسامي السكان في ورقة، مجلدات 3 ورقات، وسجلنا بيانات السكان في ورقة، يبقى اسامي السكان وبياناتهم، وسجلنا اسامي المساكن في ورقة. يبقى لو جاب لي سؤال على التعداد ده ففي نقطتين. تعداد 1976 أول مرة مصر تعد السكان مع المساكن. تعداد 1976 مصر سجلت بياناته في 3 مجلدات. كده يعتبر قلنا أهم حاجة في جزء التعداد السكاني. احنا قلنا مصادر البيانات السكانية تقديرات وتعداد وإحصاءات، وهنضيف عليهم العينة، بس أهم نوع فيهم يعتبر اللي أنا لسه شغال فيه حاليا اللي هو التعدادات السكانية. مصر كانت بتعد سكانها كل 10 سنوات، وجاب سؤال قبل كده بنفس الصيغة اللي هقولها: الفارق الزمني بين كل تعداد والذي يليه 10 سنوات. يعني كل تعداد سكاني مصر بتعمله بتعد سكانها بعد كده ب10 سنوات. طب مين الجهاز في مصر اللي مسؤول عن عد السكان؟ قبل سنة 1960 كان اللي مسؤول عن عد السكان جهاز اسمه مصلحة الإحصاء، واتلغى. بعد سنة 1960 اللي كان مسؤول الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. أطول اسم عندك في المنهج وهتكرره كتير وهيبقى سهل معاك، بس نركز. هو دايما بيجيب مين الجهاز اللي مسؤول عن عد السكان، فهقول له الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. بس وارد يسألني يقول لي قبل سنة 1960 مين اللي كان، أو قبل الجهاز المركزي ده مين اللي كان مسؤول عن عد السكان، فأقول له مصلحة الإحصاء. كده خلصنا تاني عنصر من السؤال اللي احنا بدأنا بيه في درس السكان: تقديرات سكانية، تعدادات سكانية. هندخل على الإحصاءات الحيوية. ايه هي او بتعمل ايه الإحصاءات الحيوية؟ دي مسؤولة عن عد 4 أشياء. مسؤولة عن عد المواليد، الوفيات، حالات الزواج، وحالات الطلاق. بتجمع بيانات عن ال4 حاجات دول. كده عرفنا يعني ايه إحصاءات حيوية او مسؤولة عن ايه. أول مرة مصر تنتظم وتعمل الكلام ده كان سنة 1901. يعني لو جاب لي سؤال وقال لي بدأت الإحصاءات الحيوية بانتظام عام نقط، أقول له عام 1901. طب هي إيه الإحصاءات الحيوية؟ بنعد مواليد، وفيات، حالات زواج، حالات طلاق، بنجمع بيانات عنهم. طب بعد ما بنجمع البيانات بننشرها بأنهي لغة؟
كنا بننشرها باللغة الإنجليزية، وبعد كده بقينا بننشرها باللغة العربية. طب كنا بنجمع بيانات عن الناس دي فين بالظبط؟ كنا بنجمع بيانات عن الناس دي على مستوى المدن الكبرى، بس بعد كده بقينا بنجمع بيانات عن الاربع حاجات دول على مستوى المراكز الاداريه. يبقى بدات بانتظام عام 1901 بتعمل الاحصاءات الحيويه، مسؤوله عن مواليد، وفيات، حالات زواج، حالات طلاق. كنا بننشر بيانات الاربع حاجات دول باللغه الانجليزيه، بعد كده اللغه العربيه. كنا بنجمع بيانات عن الاربعه دول على مستوى المدن الكبرى، بعد كده على مستوى المراكز الاداريه. كده خلصنا اول سؤال، مصادر البيانات السكانيه، وقلنا في الاخر احصاءات الهجره ده اقل مصدر فيهم بيدينا بيانات. صعب نعد سكان الدوله عن طريق الهجره. ده كده اول سؤال كان عندنا. وبرضه لما حضرتك تبص في الملزمه مصادر البيانات السكانيه، فهنلاقي ادي التقديرات، بعد كده التعدادات، بعد التعدادات عندي الاحصاءات الحيويه، واخر حاجه احصاءات الهجره. بس لو جاب لي بقى سؤال بطريقه ثانيه زي ما قلنا من مصادر البيانات السكانيه، وحط لي مع من ضمن الاسامي اللي انا قلتها حط لي كلمه العينه، فانا هعتبرها صح عشان لسه قايلين في تقدير سكاني اتعمل بطريقه العينه، وفي تعداد سكاني اتعمل بطريقه العينه. تاني سؤال عندنا اتجاهات النمو السكاني في مصر. النمو السكاني امتى بيزيد وامتى بيقل؟ فاول حاجه عندنا قال لي ان النمو السكاني اثناء جمار والتقديرات اللي اتعملت بعد جمار لم تختلف اختلافا كبيرا. لسه شرحنا من شويه واحنا بنقول ان جمار في بعديه علماء ورحاله وناس كتير عملوا تقديرات، بس تقديراتهم ما اختلفتش عن تقديره. جاب السؤال ده السنه اللي قبل اللي فاتت، التقديرات اللي اتعملت بعد جمار ما اختلفتش عن تقدير جمار بشكل كبير. تعال بقى نشوف يعني ايه نمو سكاني، امتى يزيد وامتى يقل. فقال لي من سنه 66 ل 76، وكنا بنقول الكلام ده بقى للناس وهي بتحضر، هنكتب فوقيها دي كده حاله حرب، مصر او الدوله كده في حاله حرب. بعد 66 كان في حرب 1967 حرب النكسه اللي اسرائيل احتلت فيها مصر، لغايه حرب 73. يعني في الفتره اللي انت بتقولها لي دي الاوضاع في مصر كان فيها حرب، فطبيعي النمو السكاني يقل. طبيعي النمو السكاني يبقى المعدل بتاعه متدني قليل. ليه؟ الدوله في حاله حرب. بس من اول 1976 مصر في حاله استقرار، مفيش حروب حتى وقتنا ده. من 1976 ل 1986 مصر كده في حاله استقرار، فطبيعي هلاقي النمو السكاني مرتفع. يبقى في حاله الحرب اللي هي من 66 ل 76 معدل النمو السكاني متدني. في حاله الاستقرار اللي هي من 76 ل 86 النمو السكاني مرتفع. كلنا طبعا نعرف الحرب العالميه الاولى والحرب العالميه الثانيه، فبرضه المعلومه دي جابها في امتحان السنه اللي قبل اللي فاتت. لم تؤثر كل من الحرب العالميه الاولى والثانيه على سكان مصر بالشكل الكبير، ولا الحرب العالميه الاولى ولا الثانيه اثروا على سكان مصر. ايه السبب؟ السبب ان الحروب بتبقى في مناطق الحدود، فبعيده تماما عن الكتله السكانيه. يعني الحرب بعيد تماما عن السكان. هيأثر عشان هيبقى حاله حرب، هيأثر في سلع، هيأثر في اكل، هيأثر في شرب، بس مش هيأثر على الكتله السكانيه عشان الحرب في المناطق الحدوديه اللي بعيده تماما عن السكان. كده عرفنا ان الحربين ما اثروش على سكان مصر بالشكل الكبير. وتعال نشوف شرحهم. قال لان مسرح العمليات يقصد الحرب كان في مناطق حدوديه لا تؤثر في كتله السكان. يبقى ولا الحرب العالميه الاولى ولا الثانيه. بعدها عندي معدل النمو السكاني، هو مش مهم بس هنقراه برضه قراءه. قال لي بنجيب عدد السكان في التعداد اللاحق وننقص منهم عدد السكان في التعداد السابق، وبنقسم على الفارق الزمني وبنضرب الكلام ده في 100. هنقراه بس قراءه للعلم بيه ومن غير ما نحفظ الترتيب بتاعه ده. تاني عنصر كده خلصناه النمو السكاني، واهم معلومتين فيه
انهي فتره كان النمو السكاني متدني وانهي فتره كان مرتفع. هندخل على عنصر ثالث، والعنصر ده محتاج من حضرتك شويه حفظ عشان كله ارقام. هبدا اتكلم عن توزيع السكان، يعني هبدا اقول لك اكتر محافظتين في مصر فيهم سكان، اقل محافظتين في مصر فيهم سكان. نمسك مصر نقسمها لاربع مناطق مثلا ونشوف اكتر منطقه سكان في الاقل وهكذا. فلو هقسم مصر لاربع مناطق: وجه بحري، وجه قبلي، محافظات حضاريه اللي هي القاهره، السويس، بورسعيد اللي هي بتبقى محافظه كلها حضر من غير ريف، واخر حاجه المحافظات الحدوديه. الاربع مناطق دول انا قسمت مصر كلها على الاربع مناطق. فتعال نشوف اكتر منطقه فيها سكان. هنلاقي الوجه البحري بيعيش جواه 43% من سكان مصر، يبقى كده بيحتل المرتبه الاولى في عدد السكان. الوجه القبلي بيعيش جواه 33% من سكان مصر، يبقى بيحتل المرتبه الثانيه. المحافظات الحضريه بيعيش جواها 22.4% من سكان مصر. بس السنه اللي فاتت جاب سؤال وقرب الرقم، ما حطش في الاختيارات 22.4، حط في الاختيارات 20%، قرب الرقم. واخر مكان في مصر واقل مكان فيه سكان المحافظات الحدوديه 1.8% من سكان مصر. يبقى لما نيجي نوزع سكان مصر هنوزعهم الاول للاربع اماكن اللي احنا قلناهم. اكتر مكان فيه سكان الوجه البحري بيعيش جواه 43%، اللي بعديه على طول الوجه القبلي 33%، اللي بعديهم المحافظات الحضريه 22.4% من سكان مصر، واخر حاجه المحافظات الحدوديه 1.8. كده قسمنا مصر كلها. تعال بقى نشوف المحافظات، نشوف اماكن اقل. ما انا لما اقول لك الوجه البحري ده جواه اكتر من محافظه، الوجه القبلي جواه كل محافظات الصعيد. يعني انا هنا قسمت مصر ككتله كبيره لاربع اقاليم يعتبر، زي ما كنا بنقول في التضاريس وفي المناخ. انما لما هنقسم بقى محافظات فانت لازم تعرف اكتر محافظتين فيهم سكان واقل محافظتين فيهم سكان. اكتر محافظه فيها سكان محافظه القاهره 10 مليون نسمه، اللي بعديها على طول محافظه الجيزه 9 مليون نسمه، وبنقول عليها توأم القاهره عشان عدد السكان قريب من القاهره. يبقى اكتر المحافظات سكانا القاهره وبيليها الجيزه. القاهره 10 مليون، الجيزه 9، عشان كده بنقول على الجيزه انها توأم القاهره. طب اقل محافظتين، اقل محافظتين جنوب سيناء ومحافظه الوادي الجديد. بس ركز معايا، احنا هنا بنقول اقل المحافظات سكانا، اقل المحافظات في عدد السكان، غير لما اجي هنا واقول لك اقل المحافظات كثافه سكانيه. اقل المحافظات سكانا جنوب سيناء والوادي الجديد. الناس تركز بقى ويا ريت تسجل الكلام ده بالورقه والقلم. اقل المحافظات سكانا جنوب سيناء ومحافظه الوادي الجديد. دي صيغه غير لما يجي يقول لي اقل المحافظات كثافه سكانيه، فهيبقى عندنا جنوب سيناء ومحافظه السويس. يبقى اقل المحافظات سكانا جنوب سيناء والوادي الجديد، محافظه الوادي الجديد دي اقل المحافظات سكانا. غير لما يقول لي اقل المحافظات كثافه سكانيه، برضه جنوب سيناء بس عندنا هنا محافظه السويس. كده اتكلمنا عن توزيع السكان. تعال نتكلم عن سكان المدن، واحنا دلوقتي هنتكلم عن الهجره، فهنلاقي ان المعظم بيهاجر للمدن، فاكيد سكان المدن معدلات السكان او عدد السكان فيها مرتفع. طيب يعني بيقول لي ان سكان المدن كانوا بيمثلوا خمس سكان مصر، بعد كده بقوا ربع سكان مصر، بعد كده بقوا تلت سكان مصر. العدد الاكتر اكيد هيبقى سكان المدن اكتر من سكان الريف. المعلومه اللي عندي بقى ومهمه جدا، الثلاث محافظات اللي قدامنا دول. عندي محافظه القاهره، السويس، بورسعيد، انا لسه قايل عليهم من شويه المحافظات الحضريه. الثلاث محافظات دول بنقول عليهم 100% حضر.
يعني ايه 100% حضر؟ يعني الثلاث محافظات دول كده ما فيهمش ريف. فما ينفعش يجيب لي سؤال مثلا ويقول لي تقل نسبة الريف في محافظة السويس. ازاي تقل؟ انت بتقول لي الثلاث محافظات دول 100% حضر، يبقى ما ينفعش اي محافظة فيهم تقول لي تقل فيها نسبة الريف، انت لازم تقول لي تنعدم. طالما الثلاث محافظات 100% حضر يبقى ما فيهمش ريف. النقطة دي جابها السنة اللي قبل اللي فاتت برضه ولخبطت ناس كتير جدا. الثلاث محافظات طالما 100% حضر ما فيهمش ريف يبقى ما ينفعش تقول لي تقل نسبة الريف، انت ينفع تقول لي تنعدم نسبة الريف. الثلاثة دول كده ما فيهمش ريف نهائي. غير لما اجي اقول لك محافظة الاسكندرية 98% منها حضر، ده كده فيها 2% ريف، يبقى كده ما ينفعش اقول تنعدم نسبة الريف. هنا بقى اقول تقل نسبة الريف وليس تنعدم. يبقى عندي القاهرة، سويس، بورسعيد، الثلاثة 100% ريف، يبقى تنعدم جواه 100% حضر، يبقى تنعدم جواهم نسبة الريف. اسكندرية 98% حضر، يبقى تقل جواها نسبة الريف. هدخل على جزء تاني اسمه الكثافة السكانية، فهنتكلم عنه نشرحه برضو كده ونمسكه كسؤال لوحده ونشوف الكثافة السكانية دي كام نوع. الكثافة السكانية عندنا نوعين، الكثافة العامة والكثافة الصافية. ايه هي الكثافة العامة؟ الكثافة العامة هنقسم حاجتين على بعض، بس عرفني الأول يعني ايه كثافة. كثافة يعني أنا عايز أعرف كل كيلو متر عايش عليه كام بني آدم، عشان أقدر أحدد كل منطقة مين فيهم اللي زحمة، مين اللي فيهم كثافة سكانية كتير، مين اللي فيهم كثافة سكانية قليلة. يبقى أنا محتاج أدور إن كل كيلو متر عايش فيه كام بني آدم. يبقى لما أجي أطلع الكثافة الطبيعي هبص على الأماكن اللي فيها سكان. طالما أنت بتقول لي كثافة إن أنا عايز أعرف كل منطقة فوقيها كام بني آدم، يبقى لازم أدور على الأماكن اللي فيها سكان. الكثافة العامة بتجيب عدد السكان، إجمالي السكان، وبتقسم على إجمالي المساحة، يعني بتقسم على مساحة مصر كلها. طب أنت بتقول لي الكثافة يعني أنا بدور على الأماكن اللي فيها سكان بس عشان أقدر أحدد كل منطقة عايش فيها كام بني آدم. ليه بتقسم على مساحة مصر كلها؟ ما مصر دي قلنا قبل كده فيها 5% أماكن معمورة و95% مناطق صحراوية خالية من السكان، معظمها ما فيهاش سكان. يعني أنت قسمت لي على أماكن فيها سكان وأماكن ما فيهاش سكان. وأنا أصلا الهدف كله من الكثافة إن أنا أعرف كل منطقة عايش فيها كام بني آدم، يبقى أنا هدور على الأماكن اللي فيها سكان بس. فلما أقسم على مساحة مصر كلها كده قسمت على اماكن فيها سكان واماكن ما فيهاش سكان، كده الناتج اللي هيجيلي من الكثافه العامه ناتج خطا. طب لما نيجي بقى نتكلم عن الكثافه الصافيه، الكثافه الصافيه بتقسم على الاماكن بس اللي فيها سكان، فبالطبع كده هتديني ناتج صح. الكثافه الصافيه بتجيب اجمالي السكان وبتقسم على المساحه المعموره، يعني بتقسم على الاماكن بس اللي فيها سكان. كده لو جاب لي سؤال وقال لي الكثافه الصافيه ادق من الكثافه العامه اقول له صح، الصافيه بتديني ناتج ادق. وبالفعل لما عملنا الكثافه العامه والصافيه لمصر، الكثافه العامه قالت لي كل كيلو متر عايش فيه 103 بني ادم. طبعا الكلام ده غلط. الكثافه الصافيه قالت لي كل كيلو متر عايش فيه 1494 بني ادم، فاللي بتديني ناتج ادق الكثافه الصافيه. كده عرفنا يعني ايه كثافه عامه وكثافه صافيه. طيب عايز اعرف ايه المحافظات المرتفعه جدا في الكثافه، وايه المحافظات المرتفعه في الكثافه، وايه المحافظات متوسطه الكثافه، والمحافظات منخفضه الكثافه، والمحافظات المنخفضه جدا في الكثافه. قبل ما نقول اسامي، يعني ايه محافظه مرتفعه جدا؟ او نشوف مع بعض كده عشان تبقى رابطين ان اكتر محافظه فيها سكان محافظه القاهره، ولما قلنا اكتر محافظه كثافه سكانيه
برضه هنلاقي محافظة القاهرة، ودلوقتي بنقول محافظات مرتفعة جدا في الكثافة، فبرضه قلنا محافظة القاهرة. محافظة القاهرة كل كيلو متر جواها بيعيش عليه 52,000 بني آدم، كل كيلو متر فوقيه 52,000 بني آدم، يعني معنى كده إنها من المحافظات المرتفعة جدا في الكثافة. المحافظات المرتفعة الكثافة الجيزة، بورسعيد، إسماعيلية. طب متوسطة الكثافة عندي الغربية والمنوفية، وجوه الكتاب ذكر لي إن عددهم 12. طب منخفضة الكثافة عندي كفر الشيخ وعندي البحيرة. طب منخفضة جدا في الكثافة قال لي محافظات الحدود ومنطقة الواحات. أنا بقى عايز أجيبها بطريقة تانية. إحنا الأسامي كده كده هنحفظها. إيه هي المرتفع جدا؟ القاهرة. المرتفع عندي جيزة وعندي إسماعيلية. كده كده هنحفظ أسامي المحافظات دي، بس إحنا هنجيبها بطريقة تانية. يعني إيه محافظة مرتفعة في الكثافة؟ احنا خلاص قلنا القاهرة مرتفعة جدا، يعني كل كيلو متر عايش فوقيه 52,000 بني آدم. تمام. يعني ايه بقى محافظة مرتفعة في الكثافة؟ يعني هلاقي المحافظة دي كل كيلو متر فيها عايش فوقيه من 5,000 إلى 9,000 بني آدم. طب يعني ايه محافظة متوسطة الكثافة؟ يعني هلاقي جوه المحافظة كل كيلو متر عايش فوقيه من 1000 بني آدم ل 2000 بني آدم. طب يعني ايه منخفضة الكثافة؟ جوه المحافظة كل كيلو متر عايش فوقيه من 500 بني آدم ل 1000 بني آدم. طب يعني ايه منخفضة جدا في الكثافة؟ يعني كل كيلو متر عايش فوقيه أقل من 500 بني آدم أو 500 نسمة. يبقى كده عرفنا يعني ايه كثافة عامة وصافية، وعرفنا ايه المحافظات المرتفعة والمنخفضة والمتوسطة. عنصر جديد هنتكلم فيه عن الزيادة الطبيعية والزيادة الغير طبيعية، وبرضه ممكن نتكلم عنه كسؤال كده ونشرحه، بس هنضيف سؤال عمومي ونكتب الزيادة السكانية. الزيادة السكانية بتحدث يا شباب بنوعين. عندي الزيادة الطبيعية والزيادة الغير طبيعية. يعني ايه السكان يزيدوا زيادة طبيعية؟ الزيادة الطبيعية دي الفارق بين المواليد والوفيات، يعني بالبلد كده هنقول عدد المواليد ناقص عدد الوفيات. يعني ايه برضو السكان يزيدوا زيادة طبيعية؟ يعني لو اتولد 10 أطفال ومات 3 يبقى مصر زادت 7. ازاي؟ بناء ان احنا جبنا عدد المواليد نقصنا منهم عدد الوفيات. عدد المواليد في مصر مرتفع وعدد الوفيات في مصر منخفض جدا، والسبب في كده تقدم الرعاية الصحية في مصر. كده يعتبر خلصنا الزيادة الطبيعية. بس هل بقى احنا بنعرف معدل المواليد كل يوم؟ احنا بنعرف معدل المواليد مع كل 1000 شخص، نقدر ساعتها نحدد كام مولود موجود حيا. كده الزيادة السكانية نوعين: زيادة طبيعية قلنا مواليد ناقص وفيات، وزيادة غير طبيعية. ازاي السكان بيزيدوا زيادة غير طبيعية؟ فدي هنلاقيها من خلال الهجرة. طب انا عندي الهجرة كام نوع؟ عندنا نوعين: الهجرة الداخلية انتقال الشخص من منطقة الى اخرى داخل الدولة، وعندي الهجرة الخارجية انتقال الشخص من دولة الى دولة اخرى. بس المهم عندنا في النوعين الهجرة الداخلية انتقال الشخص من مكان لمكان اخر، ده معنى الهجرة الداخلية. بس ده يفهمنا حاجات كتير وشرح كتير جوه الجزء ده. طالما هجرة داخلية هسيب مكان واروح مكان تاني، يبقى مصر كده بقت نوعين من الاماكن. مصر كده بقت محافظات طاردة للسكان، السكان بيسيبوها ويمشوا، وبقت محافظات جاذبة للسكان. ما هو معنى الهجرة الداخلية ان انا اسيب مكان واروح مكان، يبقى مصر كده محافظات طاردة للسكان، السكان بتسيبها، ومحافظات جاذبة للسكان. زي ايه المحافظات الطاردة للسكان؟ عندي محافظة المنوفية ومحافظات الصعيد وبالاخص جنوب الصعيد. طيب ايه هي المحافظات الجاذبة؟ محافظة القاهرة
الجيزة، اسكندرية، القليوبية، محافظات مدن القناة اللي هم المحافظات اللي حوالين قناة السويس، بورسعيد والسويس والإسماعيلية. وهنركز جدا عشان الناس ما تتلخبطش في الاسمين دول. عندي من المحافظات الجاذبة محافظة جنوب سيناء اللي انت لسه قايل عليها اقل محافظة سكانا واقل محافظة كثافة سكانية. طب ازاي تبقى جاذبة للسكان؟ هنفهم دلوقتي. وعندي محافظة البحر الاحمر. المحافظتين دول من ضمن المحافظات الجاذبة للسكان. ازاي؟ عشان المحافظتين دول متوفر فيهم فرص عمل. طب منين فرص العمل؟ من خلال السياحة. الاماكن دي فيها مناطق كتير سياحية، الغردقة وشرم واماكن كتير جدا بيبقى فيها عدد كبير من السياح، فمعنى كده ان متوفر فيها فرص عمل، يبقى من المحافظات الجاذبة. كده الهجرة الداخلية قسمت لمصر لمحافظات جاذبة ومحافظات طاردة. بس طالما عندنا محافظات طاردة الناس بتسيبها وتمشي، يبقى انا عندي عوامل طرد للسكان، في حاجات هي اللي خلت السكان تمشي. وطالما عندي محافظات جاذبة يبقى انا عندي عوامل جذب للسكان، في حاجات خلت السكان تيجي المحافظة دي بالاخص. النوعين من العوامل عكس بعض. يعني مثلا لو سبت محافظة من الصعيد مثلا، ليه سبتها؟ عشان ما فيهاش شغل. طب ليه رحت القاهرة؟ عشان فيها شغل. يبقى عوامل الطرد فرص العمل، قلة فرص العمل. هنا بقى من عوامل الجذب زيادة أو توفر فرص العمل. سبت مكان زي مثلا الصعيد وجيت القاهرة عشان ما فيش شغل، عشان الأجور قليلة، عشان الخدمات هناك زي التعليم والصحة قليلة. جيت مكان زي القاهرة يبقى في عوامل جذب في القاهرة، فيها شغل، الأجور عالية، الخدمات متوفرة. يبقى عوامل طرد السكان قلة فرص العمل، قلة أو انخفاض الأجور، قلة توافر الخدمات زي التعليم والمواصلات والصحة وهكذا. عوامل جذب السكان عكسها زيادة فرص العمل، ارتفاع الأجور، وتوافر الخدمات. كده اتكلمنا عن الهجرة الداخلية. الزيادة الغير طبيعية قسمناها لهجرة داخلية وهجرة خارجية. الهجرة الخارجية انتقال الشخص من دولة إلى دولة أخرى. وعندنا الهجرة الخارجية نوعين: هجرة مؤقتة ودي بتبقى لدول الخليج، وعندي هجرة دائمة ودي بتبقى الهجرة لأمريكا أو لدولة كندا. كده الزيادة الطبيعية مواليد ووفيات. الزيادة الغير طبيعية هجرة، عندي هجرة داخلية وهجرة خارجية. وهنا في بيقول لي طيارات الهجرة في مصر، فعندي طيار إلى القاهرة. النقطة دي برضو مهمة جدا. هنا عايز يعرفني مين اللي بيهاجر للقاهرة، مين المحافظات اللي فيها ناس بتهاجر للقاهرة. كل المحافظات اللي في مصر بتهاجر للقاهرة ما عدا محافظات القناة، السويس وبورسعيد واسماعيلية. يعني كل او معظم محافظات مصر بتهاجر تروح القاهرة ما عدا هقول له محافظات القناة، محافظات قناة السويس. طب ليه الناس دي ما بتهاجرش تروح القاهرة؟ عشان متوفر عندهم فرص عمل من خلال وجود قناة السويس. في بقى ناس بتهاجر من اسكندرية بيجوا من جنوب الصعيد ومن شمال الدلتا. في ناس بتهاجر لمدن القناة اللي احنا لسه قايلينها بيجوا من الدلتا. في ناس بتهاجر لمدن القناة والبحر الأحمر بيجوا من جنوب الصعيد. يعني معظم الناس اللي بتهاجر القاهرة، اسكندرية، مدن القناة بتبقى من جنوب الصعيد ومن الدلتا. طيب بعد كده ادي المحافظات الجاذبة اللي لسه قايلينها والطاردة، وادي عوامل الجذب وعوامل الطرد. بعد كده عندي التركيب السكاني. عايزين نعرف تركيبة سكان مصر. مش كل سكان مصر ذكور، فانا هقسم السكان لذكور واناث. كده قسمتهم على حسب النوع. يعني التركيب النوعي اقصد بيه ان انا هقسم السكان على حسب النوع الى ذكور واناث، ونسبة الذكور عندنا اعلى من نسبة الاناث. التركيب العمري مش كل السكان اطفال، هنقسم السكان اطفال
مرحلة شباب، بالغين، مرحلة كبار سن. يبقى أنا بقسم السكان على حسب العمر، فدي بنسميها التركيب العمري. بنوزع أو بنقسم السكان على حسب السن. الأطفال، تعال بقى نشوف التقسيمة بتاعة السكان على حسب عمرهم. والبالغون وكبار السن. الأطفال دول من سن إيه لسن إيه؟ قال لي من سن اقل من 15 سنه، يعني من لحظه الولاده لغايه سن 15 سنه، دي كده مرحله اطفال. طب مين هم البالغون؟ قال لي من سن 15 سنه لغايه سن 64 سنه، دي كده مرحله البالغون. طب مين هم كبار السن؟ قال لي اللي بيوصل لسن 65 سنه فاكثر، اكتر بقى من كده. يبقى من ساعه الولاده ل 15 سنه دي فئه الاطفال، من 15 سنة ل 64 سنة دي فئة البالغون، من 65 سنة فأكثر دي فئة كبار السن. طب تعالى كده نشوف نسبة كبار السن. نسبة كبار السن اللي هو سنهم 65 سنة فأكثر قل من 3.6% إلى 4% من سكان مصر، والرقم ده مهم جابه في امتحان السنة اللي فاتت. كده قسمنا السكان على حسب النوع، قسمناهم على حسب العمر او السن، وهنقسمهم على حسب الانشطه الاقتصاديه. بيشتغلوا بقى في الزراعه، في الصناعه، فكده انا بعمل تركيب اقتصادي، يعني بقسم السكان على حسب الانشطه الاقتصاديه. قد ايه من السكان بيشتغلوا في الزراعه؟ فقال لي 30%، والرقم ده مهم جدا. قد ايه من السكان بيشتغلوا في البناء والتشييد؟ 12%. قد ايه بيشتغلوا في الصيد؟ 11.6%. قد ايه بيشتغل في التجاره والصناعه التحويليه والتعليم؟ الثلاثه مع بعض بيشتغل في المجالات دي 10% من سكان مصر. هدخل على سؤال برضو محتاج من حضرتك تتعامل معاه بفهم. العوامل المؤثره في توزيع السكان. ليه مثلا السكان معظمهم او اغلبيتهم متوزعين في منطقه الوادي والدلتا؟ عشان موجود نهر النيل، عشان موجود تربه صالحه للزراعه، عشان المناخ معتدل، عشان مفيش تضاريس كتير، عشان في فرص عمل زي ان انا هلاقي مثلا ان انا اشتغل في نشاط الزراعه، عشان الطرق هتبقى متوفره، مكان ظروفه السياسيه هاديه. كل اللي انا نطقته ده هو اجابه السؤال. ايه العوامل المؤثره في توزيع السكان؟ ليه السكان بيتوزعوا في المكان ده؟ السكان بيحتاجوا المكان اللي فيه ميه، يبقى هيتوزعوا في المكان اللي فيه موارد مائيه. بيحتاجوا المكان اللي فيه تربه خصبه صالحه للزراعه. بيحتاجوا المكان اللي مناخه معتدل. بيحتاجوا المكان اللي التضاريس جواه قليله، زي مثلا يسكنوا في مكان زي السهول الفيضيه عشان يلاقوا التربه الخصبه والميه، والسهول الفيضيه دي الاماكن اللي هتبقى جنب نهر النيل. يبقى السكان بيتوزعوا في المكان ده ليه؟ قال لي عشان في عوامل طبيعيه بتبقى موجوده في المكان، زي الموارد المائيه، الميه، التربه الصالحه للزراعه، المناخ المعتدل، التضاريس القليله. طب هل السكان بيدوروا على الحاجات دي بس؟ قال لي لا، ده بيدوروا على المكان اللي فيه شغل، اللي هيلاقوا فيه نشاط اقتصادي، وبرضه بيدوروا على المكان اللي فيه طرق نقل عشان تبقى حركه النقل سهله بالنسبه لهم، وبرضه بيدوروا على المكان اللي ظروفه السياسيه والعسكريه هاديه، يعني مكان فيه استقرار. يبقى الحاجات دي لو بصينا لها هنلاقيها عوامل بشريه. يبقى السكان في حاجات هي اللي بتأثر فيهم عشان يتوزعوا في المكان ده. الحاجات دي كده قسمناها لعوامل طبيعيه وعوامل بشريه. كده خلصنا فصل السكان، فصل مهم جدا، ويا ريت برضو الناس تكون سجلت ورايا الارقام اللي احنا ذكرناها جوه الفصل. الفصل الثامن بنتكلم فيه عن الزراعه، برضو فصل سهل مش هياخد معانا وقت، والناس تركز بس في المعلومات اللي احنا هنقولها. اول سؤال هنتكلم عنه العوامل المؤثره في الزراعه المصريه. ايه العوامل اللي بتأثر في الزراعه؟ فاول حاجه قال لي الموقع، تاني حاجه الحيازه الزراعيه، تالت حاجه الماكينه الزراعيه اللي هي الالات، رابع حاجه السياسه الحكوميه.
كده العوامل اللي بتأثر في الزراعة الاربع عوامل اللي قدامنا دول. ادي اول سؤال عندنا في درس الزراعة. طب الموقع بيأثر في الزراعة، واحنا عارفين ان الموقع نوعين، الموقع الفلكي والموقع الجغرافي. طب تعال نشوف الموقع الفلكي بيأثر في الزراعة ازاي. المفروض ان الموقع الفلكي اتكلمنا عنه في درس المناخ برضو، ولما قلنا ان مناخ مصر مناخ صحراوي حار، واصلا ذكرنا ان الموقع الفلكي ليه تأثير على المناخ، والمناخ ليه تأثير على الزراعة. ما هو المناخ سبب رئيسي في وجود محاصيل صيفية ومحاصيل شتوية. المناخ هو اللي خلى عندنا محاصيل في الصيف ومحاصيل في الشتاء. يعني معنى كده ان الموقع الفلكي اللي بيحدد لي المناخ، اللي عرفني قبل كده ان مناخ مصر مناخ صحراوي، ليه تأثير في الزراعة. طب الموقع الجغرافي بيأثر في الزراعة ازاي؟ هنلاقي الموقع الجغرافي اللي قلناه في الفصل الاول لو الناس فاكره، وقلنا ان مصر بتقع في شمال شرق افريقيا، فمعنى كده ان مصر قريبه من قاره اسيا وقريبه من قاره اوروبا. قرب بقى مصر من اوروبا خلى اوروبا اكتر قاره بتستورد مننا محاصيل زراعيه. يعني القرب ما بين مصر واوروبا برضه عشان الناس تبقى مركزه معانا، القرب بين مصر واوروبا جعل اوروبا اكبر مستورد للزراعه المصريه. قربنا من اوروبا خلى اوروبا اكتر مكان في العالم بتستورد مننا محاصيل زراعيه. السبب في كده القرب، ان في قرب ما بين قاره اوروبا وما بين دوله مصر، واللي عمل القرب ده الموقع الفلكي، الموقع الجغرافي اسف. ما احنا قلنا قبل كده الموقع الجغرافي ان مصر بتقع في شمال شرق افريقيا، ووقوعها في الاتجاه ده خلى مصر في قلب قارات العالم القديم، فكده خلى مصر قريبه من قاره اوروبا. فقرب مصر من اوروبا خلى اوروبا اكبر قاره مستورده للمحاصيل الزراعيه من مصر. برضه مصر قريبه من دول عربيه كتير، فقرب مصر من الدول العربيه خلى مصر اكبر مصدر للانتاج الزراعي في دول الخليج العربي. يبقى كده الموقع الفلكي اثر في الزراعه والموقع الجغرافي اثر في الزراعه، بس اول عامل من العوامل قلناه الموقع، فقسمنا الموقع لنوعين فلكي وجغرافي. تاني حاجه بتاثر في الزراعه الحيازه الزراعيه. الحيازه معناها الملكيه، يعني كأني بقول لك الملكيه الزراعيه. المفروض ان قانون الاصلاح الزراعي حدد للفلاح اقصى ملكيه يمتلكها 100 فدان. بس تعالى بقى نقسم الحيازه الزراعيه دي لنوعين. احنا خلاص قلنا الحيازه يعني الملكيه، فانا عندي الحيازه الصغيره والحيازه الكبيره. الحيازه الصغيره يعني اقصاها 5 فدان، انما الحيازه الكبيره بتبقى اكثر من 20 فدان. طيب المفروض ان انا عندي الحيازه الصغيره موجوده في الاراضي الطينيه، والحيازه الكبيره موجوده في الاراضي الصحراويه اللي بيتم استصلاحها. يبقى لو هنقسم الحيازه فعندي حيازه صغيره 5 فدان اراضي طينيه، عندي حيازه كبيره اكتر من 20 فدان ودي في الهوامش الصحراويه المستصلحه حديثا. وبرضه هنقول جزئيه هنا الناس تسجلها ورايا، ان مصر عامله مشروع اسمه قرى الخريجين. القريه الواحده مساحتها 75,000 فدان، وخريج الجامعه الدوله بتديله 5 فدان عشان يستصلحهم. يبقى مساحه القريه 175,000، والخريج خريج بقى الجامعه خريج التعليم الدوله بتديله 5 فدان عشان يبدا في استصلاحهم. يبقى احنا كده عندنا الحيازه نوعين، صغيره وكبيره، وعرفنا كل معلوماتهم. بس انا عايز اعمل علاقه ما بين الحيازه الزراعيه وما بين الانتاج الزراعي. الحيازه قلنا الملكيه، كل ما الملكيه الزراعيه بتزيد كل ما الانتاج بتاعها هيزيد، وكل ما الملكيه الزراعيه هتقل كل ما الانتاج هيقل. يبقى انا عندي العلاقه ما بين الحيازه الزراعيه والانتاج علاقه طرديه.
كل ما الملكيه الزراعيه بتاعتي بتزيد الانتاج اكيد هيزيد، وكل ما الملكيه هتقل الانتاج هيقل. كده دي تاني عامل من العوامل المؤثره في الزراعه. تالت عامل عندنا الماكينه الزراعيه. ايه مزايا الماكينه؟ الالات الزراعيه دي ايه المزايا بتاعتها؟ ابسط ميزه تيجي في دماغي السرعه في الانجاز. انا لو شغال بايدي عكس ما يكون عندي اله، فالاله بتعمل لي سرعه في انجاز الزراعه. يبقى اول ميزه من مزايا الماكينه السرعه في الانجاز. تاني ميزه، احنا عندنا يا شباب تكلفه العمال اللي بيشتغلوا في الارض اعلى من تكلفه الاله. الاله انا لو هشتريها بسعر معين خلاص اشتريتها، بتستهلك بس وقود وزيت والكلام ده، انما العامل بيحتاج مني اجر يوميا، واوقات الاجر بتاعه بيزيد. فمعنى كده ان تكلفه العمال اعلى من تكلفه الالات. فلما يكون عندي اله ده هيخليني اقلل من عدد العمال، مش محتاج عمال كتير. يبقى من مزايا الاله او الماكينه هقول تخفيض عدد العمال، وبعدها ابقى عارف بقى القاعده اللي احنا قايلينها ان تكلفه العمال اعلى من تكلفه الالات. كده ده ثالث عنصر عند الماكينه الزراعيه. بعد كده عندي السياسه الحكوميه. السياسه الحكوميه تدخل الحكومه في الزراعه. والطبيعي ان الفلاح مش هيعرف يجيب الاسمده ولا البذور ولا التقاوي، فاللي هيوفر له كل الكلام ده الحكومه. فده كده نوع من انواع تدخل الحكومه في الزراعه. حتى القروض، لو الفلاح محتاج قرض اللي بيوفر له القرض برضه الحكومه. كده يبقى اتكلمنا عن اول سؤال، العوامل المؤثره في الزراعه 4 عوامل. طيب تعال نشوف تاني عنصر عندنا في الدرس، فقد الاراضي الزراعيه. وبقينا نفقد مساحات كتير من الاراضي بسبب البناء عليها، ان انا ابني مساكن او بيوت او مصانع او مخازن وهكذا. هندخل على حاجه اسمها التسويق الزراعي في مصر. اول عنوان عندي تاثير السوق على الانتاج الاقتصادي. ازاي السوق بيأثر على الانتاج؟ السوق بيأثر على الانتاج من خلال 3 حاجات. يعني لو حضرتك ركزت معايا فانا هبسط لك الدنيا. ان السوق بتقول لي بيأثر على الانتاج الاقتصادي، فاحنا هنبسط الاسامي دي. هنقول ان السوق ده المستهلكين، الناس اللي بتشتري، والانتاج الاقتصادي ده اللي بيعمله الدوله. يعني معنى كده ان احنا كمستهلكين احنا اللي بنأثر على الدوله في انتاجها، وده طبيعي. لو المستهلكين محتاجين كميه كبيره من القمح، الدوله لازم توفر الكميه. يبقى كده المستهلكين اثروا في كميه الانتاج. الدوله هتزود الكميه عشان المستهلكين عايزين كميه اكتر. لو كل المستهلكين محتاجين نوع معين، محتاجين ذره مثلا، ده هيجبر الدوله تخليها تزرع النوع ده او توفر النوع ده. يبقى المستهلكين كده هم اللي حددوا نوع الانتاج، الدوله تنتج ايه. كل ما السوق يكون قريب من المستهلك فسعر السلعه بالليل قليل، وكل ما السوق يبعد او مسافته تبعد فالسعر بيزيد. فمعنى كده ان السوق برضه بيأثر او بيحدد لنا السعر. يعني معنى كده ان لما يقول لي تأثير السوق على الانتاج الاقتصادي فهنلاقي السوق بيأثر في كمية الانتاج، يعني زيادة الطلب. يعني لازم مثلا لو السكان او المستهلكين محتاجين حبوب كتير، قمح مثلا وشعير وذره والكلام ده، فلازم الدوله تزود انتاجها للكلام ده. يبقى السوق زود كميه الانتاج. محتاجين نوع معين زي الخضروات مثلا، يبقى احنا كده اللي حددنا نوع الانتاج. طب ايه بقى السعر الاقتصادي؟ كلما زادت المسافه بين مناطق الانتاج والسوق السعر هيزيد، والعكس صحيح. يبقى انا عندي كده برضو السوق هو اللي بيأثر وبيحدد السعر. كده السوق ليه تأثير على الانتاج بتاع الدولة، هو اللي بيحدد الكمية، هو اللي بيحدد النوع، هو اللي بيحدد السعر. هناخد اساليب التسويق الزراعي. عندي نوع اسمه التسويق المباشر، وده واضح جدا. مجرد ان الفلاح يبيع المحصول بتاعه للمستهلك مباشرة، مفيش اي وسيط ما بينهم، مفيش سمسار، مفيش تاجر جملة.
لما الفلاح يبيع المحصول للمستهلك مباشرة فده بنسميه التسويق المباشر، من المنتج اللي هو الفلاح إلى المستهلك. تاني نوع التسويق عن طريق الوسطاء، وده هنسميه التسويق الغير مباشر. يعني بلاقي الفلاح يبيع المحصول بتاعه لوسيط سواء تاجر جملة أو سمسار، وبعد كده الناس دي تبيعه للمستهلك، يبقى كده البيع تم بطريقة غير مباشرة. يبقى التسويق عن طريق الوسطاء هو التسويق الغير مباشر، بيقول لي حيث يحصل تاجر الجملة أو السمسار على المحصول من المزارع ويسلمه وياخد الثمن وبياخد عمولة. يعني معنى كده إن تاجر الجملة أو السمسار ده بيبقى وسيط ما بين الفلاح والمستهلك، يبقى النوع ده بنسميه التسويق عن طريق الوسطاء. التسويق بأسواق الجملة وقال عدد قليل من المزارعين اللي بيبقى ليهم محلات بأسواق الجملة. يعني بنلاقي مثلا المزارع ما بيبيعش لحد، مش هيبيع لتاجر الجملة، أنا هفتح أصلا محل جملة. يعني معنى كده إن المزارع أو الفلاح هو بنفسه اللي بياخد المحصول ويعرضه عن طريق البيع بالجملة من خلال محلاته هو، بس بنلاقي اللي بيعمل الكلام ده عدد قليل من المزارعين. لما المستهلك يقول للفلاح انا عايز المحصول بتاعك سنويا، فلازم يحصل ما بينهم عقد، يبقى ده بسميه التسويق التعاقدي. قال لي اي عقد بين المزارع والمستهلك. خامس نوع من التسويق التسويق الحكومي، وهنا الحكومة هي اللي بتحدد سعر المحاصيل، يتم تحديد السعر حكوميا. وبعدها قال لي تتميز الخضروات بقلة التدخل الحكومي. عايزين نقول حاجة بقى في المعلومة دي، يعني ايه التسويق الحكومي؟ فقال لي ان الحكومة هي اللي بتحدد السعر. طب الحكومة بتحدد سعر كل المحاصيل؟ لا، الحكومة بتحدد سعر بعض المحاصيل زي القطن والقصب عشان الدولة بتحتاجهم في الصناعة، فبتقول للفلاح المحاصيل دي اشتريها بالثمن كذا، يبقى خلاص هي اللي حددت سعرهم. فمعنى كده ان القطن والقصب دول هنسميهم المحاصيل الجبرية، يعني كده اللي بيحدد سعرهم الحكومة. ليه؟ عشان الحكومة محتاجاهم في الصناعة. طب عندي مثلا محصول زي الخضروات والفاكهة، مصر ما عندهاش صناعة تعليب وتغليف الخضروات والفاكهة، فمش محتاجة المحصول ده، فبتسيب الفلاح هو اللي يحدد سعره. يبقى الخضروات والفاكهة الحكومة ما بتتدخلش فيها. عندنا في الدرس بس ذكر لي ان الدولة او الحكومة هي اللي بتحدد السعر، وان الخضروات بيقل فيها التدخل الحكومي. فاحنا شرحناها معلومة كاملة. ايه المحاصيل اللي الحكومة بتتدخل فيها؟ قطن وقصب عشان بتحتاجهم في الصناعة، ده بيدخل في صناعة المنسوجات وده بيدخل في صناعة السكر، فالحكومة هي اللي بتحدد السعر، فبنسميها محاصيل جبرية. انما الخضروات والفاكهة مش محتاجينها كدولة، فبتسيب الدولة الفلاح هي اللي تحدد سعره، فكده بنسمي الخضروات والفاكهة المحاصيل الحرة. كده خلصنا انواع التسويق: مباشر، طريق وسطاء، بالجملة، تعاقدي، وحكومي. اسعار التسويق الزراعي عندي اقل سعر واعلى سعر، ودي حاجه طبيعيه جدا. اقل سعر بنلاقيها لما يكون المحصول متوفر في وفره في الانتاج، واعلى سعر بيكون لما كميه الانتاج بتبدا تقل او تتناقص، فبنلاقي ساعتها اعلى سعر. هل بقى في بعض المحاصيل سعرها بيتغير؟ فقال لي تغيير الاسعار لبعض المحاصيل خلال السنه. محتاج بس اعرف العنوانين دول زي ما جابهم السنه اللي فاتت بالظبط، اعرف بس العنوانين ونقرا الشرح اللي في النص كده قراءه. جاب السنه اللي فاتت العنوانين دول في سؤال ان في محاصيل اسعارها بتتغير. طبيعي المحاصيل سعرها يتغير لو في محصول بيتزرع في موسم الصيف مثلا وانا محتاجه في موسم الشتاء، فاكيد سعره في الصيف غير الشتاء. يعني معنى كده ان موسمية الانتاج هي اول سبب بتخلي المحصول سعره يتغير. وبرضه قلة مصادر التمويل، كل ما المزارعين ما يكونش معاهم فلوس فبياخدوا قرض، فالمفروض لما ياخد قرض ويزرع الارض فهيبيع المحصول عالي، فسعر المحصول هيبقى غالي.
طب كل ما يبقى معاه فلوس مش محتاج ياخد قرض فهيزرع المحصول ويبيعه بسعر معقول. يعني مصادر التمويل الفلوس اللي مع الفلاحين او المزارعين هي اللي بتخلي سعر السلعه تختلف. هي اللي مره تلاقي السلعه في السوق سعرها 5 جنيه ومره واحده تلاقي سعرها 50 60 جنيه. ليه سعر السلعه اختلف؟ بسبب الموسم، فقلنا موسميه الانتاج، وبسبب قله الفلوس مع المزارعين، قله مصادر التمويل. هناخد بعد كده عنصر سهل بس جاب منه مصطلح من الثلاثه دول السنه اللي فاتت. عندي نوع من الاسعار اسمه السعر المزرعي، وعندي سعر الجمله، وعندي سعر التجزئه. السعر المزرعي سعر يحصل عليه المزارع نظير بيع محصوله، بس السعر ده متوقف على التقاوي والبذور. الفلاح لما يشتري التقاوي والبذور بسعر معقول هيبيع المحصول بسعر معقول. لو اشترى التقاوي والبذور بسعر غالي فاكيد هيغلي سعر المحصول. يعني السعر المزرعي الفلاح بيبيع محصوله وبياخد الفلوس، بس بيحدد السعر بناء على سعر التقاوي والبذور اللي قد يرتفع او ينخفض. اشترى الحاجتين دول بسعر عالي يبقى سعر المحصول هيرتفع، اشترى الحاجتين دول بسعر قليل يبقى سعر المحصول هينخفض، فده بنسميه السعر المزرعي. عندي مصطلحين فهنلخصهم كده، ان المستهلك بيشتري من تاجر التجزئه، وتاجر التجزئه بيشتري من تاجر الجمله. فطبيعي المستهلك لما يشتري من تاجر التجزئه فهيشتري بسعر التجزئه، انما تاجر التجزئه لما يروح لتاجر الجمله فهيشتري بسعر الجمله. ايه بقى هو سعر الجمله؟ قال السعر الذي يدفعه تاجر التجزئه لتاجر الجمله. طب ايه هو سعر التجزئه؟ ده السعر اللي بيشتري بيه المستهلك من تاجر التجزئه. عندي خدمات بنعملها لبعض المحاصيل، زي مثلا عمليه الفرز. في محاصيل لازم اعمل لها عمليه فرز، زي مثلا عمليه التصنيف، ان انا اصنف المحصول. مثلا المحصول في منه كبير الحجم، المتوسط، الصغير، فلازم اعمل عمليه تصنيف. بعمل عمليه تخزين، يبقى في بعض المحاصيل بتحتاج شويه خدمات تتعمل لها زي الفرز والتصنيف والتخزين، وبرده كشرح جنبهم هنقراه قراءه فقط اعرف اسامي الثلاث خدمات اللي بتعمل لبعض المحاصيل. انت لسه عمال تقول لي سعر جمله وسعر تجزئه، فاديني بقى امثله لاسواق الجمله في مصر، واديني امثله لاسواق التجزئه. عندنا في مصر سوق جمله اللي هو سوق 6 اكتوبر، وعندنا سوق رود الفرج، وتم نقله في مدينه العبور فبقى عندي سوق العبور. السنه اللي قبل اللي فاتت سال موجود فين سوق العبور، فهنقول له على طريق القاهره الاسماعيليه. دي كده امثله لاسواق الجمله. اسواق التجزئه بدات بالبقاله، اتطورت للكشك، اتطورت للسوبر ماركت، واخر تطور لاسواق التجزئه اللي هو الهايبر ماركت. كده اتكلمنا عن فصل الزراعه، واعتقد فصل سهل فيه معلومات كتيره بسيطه زي انواع التسويق مثلا شرح نفسها، زي انواع الاسعار اللي احنا لسه قايلينها برضو سهله، الخدمات نفس النظام. السؤال الاول اللي احنا بدأناه كان في موقع فلكي وموقع جغرافي، وبرضو عندنا معلومات عنهم. الفصل اللي بعد كده الفصل التاسع بنتكلم فيه عن المعادن ومصادر الطاقة والصناعة. فحضرتك الفصل كده متقسم معانا لثلاث اشياء. اول حاجة عندي المعادن. ايه بقى اللي مديوني في الفصل عن المعادن؟ مديني 3 معادن، مديني 3 معادن عشان ما نتوهش، ومديني مصادر طاقة 3 مصادر طاقة عشان الناس ما تخلطش الاسامي ببعض. مديني معدن الحديد، معدن الالومنيوم، معدن الفوسفات. طب ايه مصادر الطاقة؟ الفحم، البترول، الغاز الطبيعي. تعال نشوف بقى كل معدن من دول ايه اللي احنا محتاجينه. اول معدن الحديد. موجود الحديد في مصر في 3 مناطق. موجود عندي في منطقة البحر الأحمر، موجود عندي في منطقة أسوان،
موجود عندي في منطقة الواحات البحرية. كده الحديد موجود في 3 مناطق، بس ركز معايا عشان كل منطقة ليها تفاصيل. طيب الحديد اللي في البحر الأحمر حديد غير اقتصادي. ليه غير اقتصادي؟ منطقة البحر الأحمر اللي كان فيه جوه الصحراء الشرقية منطقة اسمها السهل الساحلي للبحر الأحمر، يعني المنطقة دي موجودة في أراضي الصحراء الشرقية اللي احنا قلنا على الخصائص بتاعتها قبل كده إنها أراضي رديئة. فمعنى كده إن الحديد اللي في المنطقة دي غير اقتصادي، عشان هنلاقي عندنا صعوبات في الطرق وصعوبات في نقل الحديد كمان، فبنقول على الحديد بتاع المنطقة دي غير اقتصادي. طب تعالى نشوف حديد أسوان، وركز كده معايا. أسوان من أقدم الأماكن اللي خرجنا منها حديد، استخرجنا منها 60 مليون طن، والرقم ده جابه السنة اللي فاتت. وبرضه نوع الحديد اللي موجود في أسوان عشان الناس تبقى وهي معاها برضه الملزمة والبي دي اف تركز عليه، من حديد الهيماتايد. الحديد اللي موجود في أسوان نوعه من نوع حديد الهيماتايد. طيب ليه الحديد بتاع أسوان برضه هنقول عليه غير اقتصادي؟ كده حديد البحر الأحمر وأسوان غير اقتصادي. الحديد اللي بنخرجه من أسوان المفروض إن احنا بنوديه لمصنع الحديد والصلب اللي هو في منطقة حلوان، فمعنى كده إن المسافة كبيرة جدا ما بين أسوان وما بين مصنع الحديد والصلب في حلوان. يبقى حديد أسوان غير اقتصادي هنقول له بسبب طول المسافة ما بين أسوان وما بين مصنع الحديد والصلب اللي هو موجود في حلوان. طب طالما طول المسافة يبقى الصعوبة عندنا هنا صعوبة في النقل، إن أنا أنقل الحديد من أسوان لغاية حلوان. لو حد بقى ركز عشان ما انتهش، لو جاب لي سؤال وقال لي أنهي منطقة حديدها غير اقتصادي عشان عندها صعوبات في النقل، ذكر بس النقل ما قاليش طرق ونقل. لو قال لي أنهي منطقة عندها، السؤال ده جابه السنة اللي فاتت، عندها صعوبات في النقل، يبقى أنا عندي المنطقتين. يبقى أنا عندي البحر الأحمر، ما أنت قلت لي الحديد غير اقتصادي عشان في صعوبات في الطرق وفي النقل، وعند أسوان عشان قلت لي طول المسافة، وطول المسافة يبقى أنا عندي كده صعوبة في نقل الحديد. يبقى لو جاب لي السؤال وحدد لي بس إن الصعوبات في النقل كان جابه السنة اللي فاتت وكان آخر اختيار قال لي منطقة أسوان والبحر الأحمر، يبقى الاثنين مع بعض عشان فعلا الاثنين عندهم نفس المشكلة اللي هي صعوبة النقل. طيب حديد منطقة الواحات يعتبر حديد جيد. الحديد في منطقة الواحات بنستخرجه من 4 مناطق. بنستخرجه من منطقة اسمها الجديدة، منطقة اسمها ناصر، منطقة اسمها جبل غرابي، منطقة اسمها الحارة. واكتر منطقة فيهم انتاجا هي منطقة الجديدة. وجاب ال4 اسامي دول برضه في امتحان السنة اللي فاتت، الجديدة وناصر وغرابي والحارة من مناطق انتاج معدن نقط، يبقى من مناطق انتاج معدن الحديد. طيب كده اتكلمنا عن منطقة البحر الأحمر، اتكلمنا عن منطقة أسوان، واتكلمنا عن منطقة الواحات البحرية، وادي المناطق اللي قلناها الجديدة وناصر وغرابي والحارة. ولو قلنا أكتر منطقة بتنتج فيهم فقال لي الاحتياطي في الواحات البحرية 350 مليون طن، نص الكمية دي بتنتجها بس منطقة الجديدة، يبقى هي أكتر منطقة بتنتج حديد في الواحات البحرية. إنتاج مصر من الحديد 2.5 مليون طن، في منهم نص مليون طن اللي بينتجوا مصنع الحديد والصلب في منطقة الدخيلة بالإسكندرية. هدخل على تاني معدن الألمنيوم. معدن الألمنيوم يا شباب اللي احنا محتاجينه، أول حاجة صناعة الألمنيوم في مصر صناعة حديثة. مصنع الألمنيوم في مصر موجود في منطقة نجع حمادي. اشمعنى؟ عشان صناعة الألمنيوم بتحتاج كهرباء شديدة، فمصنع الألمنيوم موجود في منطقة نجع حمادي. الاسم ده مهم جدا وبيتكرر دايما. اشمعنى نجع حمادي؟ عشان يبقى بالقرب من السد العالي،
عشان صناعه الالومنيوم بتحتاج كهرباء شديده، فاللي هيوفر لها الكهرباء السد العالي. وبالفعل مصنع الالومنيوم في نجع حمادي بيستهلك خمس كهرباء السد العالي. طب هل احنا بنصنع الالومنيوم بالكامل في مصر؟ بالطبع لا. هنلاقي ان مصر بتستورد الماده الخام اللي هي اسمها الالومنيا من دوله استراليا. يبقى احنا ما بنصنعش معدن الالومنيوم بالكامل في مصر، احنا بنشتري الماده الخام بتاعته اللي هي الالومنيا من دوله استراليا. طيب كده اتكلمنا عن معدن الحديد وعن معدن الالومنيوم. مصنع نجع حمادي بنشتري الماده الخام اللي هي الالومنيا من استراليا، بيستهلك خمس كهرباء السد العالي. وبرضه نركز على انتاج مصر عام 2004 من الالومنيوم اللي هو 215,000 طن. هندخل على المعدن الثالث اللي هو الفوسفات. طيب ايه اللي احنا عايزينه في الفوسفات؟ الفوسفات موجود يا شباب في مصر في اماكن كتير جدا، بس اول اكتشاف للفوسفات كان في منطقه اسمها سينيات إنا، وجاب السؤال ده السنه اللي فاتت. يعني ايه اول اكتشاف؟ يعني اول مكان لقينا فيه فوسفات في مصر في منطقه سينيات إنا. طب بعد كده لقينا فوسفات، قال له لقينا فوسفات في 3 اماكن. لقينا فوسفات في منطقه اسمها سفاجه والقصير، بس الفوسفات في المنطقه دي موجود تحت الارض على اعماق بعيده. برضو جابها السنه اللي فاتت، انهي منطقه الفوسفات موجود بداخلها على اعماق بعيده؟ يبقى منطقه سفاجه والقصير. موجود فين تاني؟ احنا قلنا اول اكتشاف سينيات إنا، وبعد كده موجود في 3 مناطق. اول منطقه سفاجه والقصير، تاني منطقه السباعيه والمحاميد. بس الفوسفات موجود في المنطقه دي على سطح الارض. المنطقه دي بتخرج الفوسفات عن طريق التعدين السطحي. يعني بالبلدي منطقه سفاجه والقصير الفوسفات بنفحت اعماق بعيده عشان نوصل له، اما منطقه السباعيه والمحاميد مجرد كام متر كده بنصل للفوسفات، فبتستخدم كده التعدين السطحي. ثالث منطقه فيها فوسفات منطقه ابو طرطور، وفيها احتياطي فوسفات 700 مليون طن، وبرضه جاب المعلومه دي في سؤال السنه اللي فاتت. كده عندي الفوسفات اول اكتشاف سينيات إنا، وبعد كده اكتشفناه في 3 مناطق. فالفوسفات بيقول لي بيدخل في صناعه الاسمده. اول مره اكتشفنا فوسفات عام 1897 في منطقه سينيات إنا، بعد كده اكتشفناه في 3 حقول سفاجه والقصير. قال لي موجود صعوبه في استخراج الفوسفات عشان موجود على اعماق بعيده. السباعيه والمحاميد قال لي بتستخدم التعدين السطحي عشان الفوسفات بيبقى قريب من سطح الارض. بس المنطقه دي الفوسفات اللي بتخرجه بتستخدمه في استهلاكها المحلي، هي اللي بتستهلكه. عندي اكتر منطقه فيها فوسفات ابو طرطور 700 مليون طن، ويعتبر الفوسفات بتاعه من المتوسط الجوده. بس مصر عندها امال ان انتاج مصر من الفوسفات يزيد من خلال المنطقه دي اللي هي حقل ابو طرطور. انتاجنا بقى من الفوسفات عموما كان 1% على مستوى الانتاج العالمي، بس بعد كده انتاجنا زاد سنه 2013 بقت مصر بتنتج 6 مليون طن، وال6 مليون طن دول على مستوى الانتاج العالمي بيعملوا 2.3 من الانتاج العالمي. وبرضه الرقم ده مهم جابوا السنه اللي فاتت. كده يبقى اتكلمنا عن اول حاجه عشان لو الناس كده مركزه معانا. احنا قسمنا وقلنا الفصل 3 حاجات. اول حاجه عندنا المعادن، خدنا ال3 معادن الحديد والالومنيوم والفوسفات. هندخل على مصادر الطاقه، واول مصدر طاقه عندي الفحم، وسهل عشان معلوماته يعتبر خدناها قبل كده. الفحم موجود او بنستخرجه من جبل المغاره، من موقع الرقب اللي هو البرقه، من جبل الحلال، من وادي الجدي، وكل الاماكن دي عندنا في شمال شبه جزيره سيناء. وبالطبع لما يقول لي الفحم توقف انتاجه في سيناء اثناء الاحتلال الاسرائيلي، لازم يتوقف عشان كل الاماكن اللي بنستخرج منها فحم قلنا موجوده في شبه جزيره سيناء. فمن سنه 67
اللي هو احتلال اسرائيل لمصر لسنة 73 الانتاج كان متوقف بسبب احتلال اسرائيل لسيناء. طب لو جاب لي معلومة وقال لي ان الانتاج متوقف حاليا، ليه الانتاج متوقف في الوقت ده؟ هنقول بسبب صعوبة في الاستثمارات، بالبلدي كده مفيش فلوس، مفيش معدات، مفيش امكانيات، فالانتاج متوقف بسبب صعوبة الاستثمارات. انتاج مصر من الفحم سنة 2003 وصل 370 ألف طن، واحنا مخططين ان احنا نجيب كمية ضعف الكمية دي، فالانتاج اللي وصلنا له سنة 2003 370 ألف طن، اللي هي نصف الكمية المخطط لاستخراجها سنويا. ده كده أول مصدر طاقة عندي، الفحم. كل الأماكن، الحلال، المغارة، وادي الجدي، كل الأماكن دي عندنا في شبه جزيرة سيناء. تاني مصدر طاقة وأهمهم البترول. أول اكتشاف للبترول في مصر في حقل جمصة، وبعد كده اكتشفنا بقى حقول كتير، فركز. احنا قلنا أول اكتشاف للفوسفات، وهنا بنقول أول اكتشاف للبترول، وجاب السؤالين السنة اللي فاتت. أول اكتشاف للبترول في مصر كان في حقل جمصة. بعد كده اكتشفنا حقول كتير زي حقل مرجان، اكتشفنا حقل بلاعيم، اكتشفنا حقل العلمين، اكتشفنا حقل ابو الغراديق. كل دي حقول للبترول، بس لو قال لي اول اكتشاف للبترول فاقول له حقل جمصة. طيب ايه بقى الحقول دي، او ايه المعلومات والاسئله اللي ممكن يجيبها عليها؟ حقل مرجان ده اكبر حقول البترول حتى الان. بلاعيم فيها حقل بري على الارض وحقل بحري. يعني لو جاب لي سؤال وقال لي اول حقل بحري لاستخراج البترول هقول له حقل بلاعيم. طب ايه هو حقل العلمين؟ ده اول حقل اكتشفناه في الصحراء الغربيه. طب حقل ابو الغراديق في الصحراء الغربيه برضو، بس موجود فيه النوعين، موجود فيه بترول وغاز طبيعي. يبقى اول اكتشاف جمصة، بس بعدها بدأت تتوالى الاكتشافات. اكتشفنا حقول كتير زي مرجان وبلاعيم والعلمين وابو الغراديق، وبرضه هتلاقي كل الكلام ده احنا مقسمينه. اول اكتشاف في منطقة جمصة، وبعد كده بلاعيم البحري، مرجان، العلمين، ابو الغراديق. انتاج مصر من البترول سنة 2014 كان 35 مليون طن، وده انتاج لا يكفي، وكنا بنستورد بترول عشان الانتاج اللي هو 35 كان لا يكفي للاستهلاك. مصر بقى عملت مشروع لنقل البترول سمته خط سوميد، بيمتد من منطقة اسمها العين السخنة وينتهي في منطقة اسمها سيدي كرير في اسكندرية. وخط انابيب سوميد ده عبارة عن مواسير مدفونة تحت الارض لنقل البترول. ولو جاب لي عليها سؤال فبيجيب لي في المعلومتين اللي قدامنا دول منين بتبدأ منين، او بيبدأ منين خط سوميد وبينتهي فين، فاقول له بيبدأ من العين السخنة وينتهي في منطقة اسمها سيدي كرير في اسكندرية. طب ليه عملنا اصلا خط الانابيب ده؟ عملناه عشان يكون بديل لقناة السويس. قال لي وهو خط يمثل بديلا لقناة السويس لنقل البترول من منطقة الخليج العربي الى البحر المتوسط. يبقى خط سوميد عليه نقطتين، بيبدأ منين وبينتهي فين، واتعمل بديل لمين؟ هقول له بديل لقناة السويس. ثالث مصدر طاقة عندنا الغاز الطبيعي، والغاز الطبيعي موجود في مصر في أماكن كتير زي الدلتا، زي الصحراء الغربية، وزي البحر المتوسط. ولو عايزين نذكر أسامي حقول زي اللي قلناها في البترول فهنلاقي إن الغاز الطبيعي في حقول كتير، أشهرهم حقل اسمه أبو ماضي وحقل اسمه أبو قير. يبقى كده عندنا الغاز الطبيعي، عرفنا الأماكن الرئيسية وعرفنا أسامي الحقول بتاعته. الدرس جواه 3 معادن: حديد، فوسفات، ألمونيوم. جواه 3 مصادر طاقة: فحم، بترول، غاز طبيعي. وبنتكلم عن الصناعة، فجمعنا الأقاليم الصناعية كلها في مصر في 10 مجاميع أو 10 مجموعات
بتيجي من الشمال الى الجنوب، فبنبدا باقليم القاهره، جنوب شرق الدلتا جواه اماكن صناعيه زي شبرا الخيمه، ابو زعبل ومنطقه قها. اقليم شمال غرب الوجه البحري جواه منطقه صناعيه زي اسكندريه وكفر الدوار. اقليم وسط الدلتا جواه منطقه صناعيه زي المحله الكبرى وطنطا وشبين الكوم. اقليم فرع دمياط جواه عزبه البرح ودمياط والمنصوره. اقليم القناه جواه السويس، اسماعيليه، بورسعيد. اقليم الجيزه جواه مدينه الجيزه وامبابه وطناش وساقية مكي واماكن برضو اخرى كتير. اقليم شمال الصعيد اسيوط، بني سويف، المنيا. اقليم جنوب الصعيد نجع، حمادي، اسوان، قنا. اقليم الهامش الصحراوي منطقه العمريه و6 اكتوبر ومنطقه بدر واماكن كتير جدا. للاسف جزء كله اسامي، بس لو جاب لي عليه سؤال فبيجيبه بنفس الصيغه اللي هقولها لكم. هيجي يقول لي اقليم جنوب شرق الدلتا قلب الصناعه، قلب واساس الصناعه بداخله مدينه نقط. السؤال ده لو كرره في اي اقليم، فقلب الصناعه واساس الصناعه في اي اقليم هنلاقيها المكان الاول عندنا في الاقليم، باستثناء بس اقليم الجيزه قلب الصناعه جواه مدينه الجيزه. يعني مثلا اقليم جنوب شرق الدلتا قلب الصناعه شبرا الخيمه. اقليم شمال غرب الوجه البحري قلب الصناعه جواه اسكندريه. اقليم القناه السويس. اقليم الجيزه هقول له مدينه الجيزه. طب قلب الصناعه جوه اقليم شمال الصعيد هقول له اسيوط. جوه اقليم جنوب الصعيد نجع، حمادي. جمعنا الصناعه كلها في 10 اقاليم، وللاسف كلها اسامي فلازم نركز عليها كويس جدا. بعد كده هنتكلم عن مصانع السكر. عندنا 13 مصنع سكر موجودين في الوجه القبلي، بس بعد كده بدأ يظهر لي مصانع سكر تانية في الوجه البحري. يعني مصانع السكر اللي في الوجه القبلي ال 13 مصنع دول ملك للقطاع العام اللي هي الحكومة، ودي مصانع قديمة النشأة. بدأ بقى يظهر لي مصانع لتصنيع السكر في الوجه البحري، بس دي ملك القطاع الخاص، ودي بنقول عليها مصانع حديثة النشأة. كده الفصل التاسع معادن، خدنا 3 معادن. مصادر طاقة خدنا 3 مصادر طاقة. صناعة جمعنا الصناعة كلها في 10 أقاليم، وذكر لنا صناعة واحدة اللي هي صناعة السكر. الفصل العاشر عندنا من الفصول الصغيرة جدا بيتكلم عن التخطيط الاقتصادي في مصر، فهيكلمني عن مدينة 6 اكتوبر، مدينة العاشر من رمضان. وفي البداية بيديني مقدمة بيعرض لي كام نقطة عن التجربة المصرية في التخطيط. فال3 سطور دول هنقرأهم. إن هنلاقي مصر بدأت تعمل خطط عامة للقرى، بدأت تعمل مدن جديدة، وهو ده اللي احنا هنتكلم عنه جوه الفصل. فصل صغير جدا بس جاب منه كذا سؤال امتحان السنة اللي فاتت والسنة اللي قبلها. لو اتكلمنا عن مدينة 6 اكتوبر، مدينة 6 اكتوبر مدينة سكنية وصناعية. اتعملت سكنية وكان الهدف من وجود سكان، برضو الهدف وجود فرص عمل للسكان، فبقت مدينة سكنية ومدينة صناعية. بس لو عايزين دليل فهنلاقي ان جوه مدينة 6 اكتوبر متخصص للمنطقة الصناعية 2500 فدان. كده في جزء كبير جدا جوه اكتوبر للصناعة، يبقى مدينة صناعية. بس برضه متخصص جواها للمناطق السياحية والرياضية 4000 فدان. طب الحاجات دي كده للسكان، يبقى معنى كده ان المنطقة دي او المدينة دي مدينة سكنية، ده جواها 4000 فدان مناطق سياحية ورياضية. وبرضه مدينة صناعية ده جواها 2500 فدان للمنطقة الصناعية. والرقم ده جابه السنة اللي فاتت، خصص للمنطقة الصناعية بمدينة 6 اكتوبر نقط فدان، اقول له 2500 فدان. مدينة 6 اكتوبر بتستخدم مصادر طاقة كتير زي الكهرباء والغاز الطبيعي والطاقة الشمسية. ايه تاني مدينة تم التخطيط ليها؟ وهي مش تاني مدينة، هي تعتبر من اوائل المدن
اللي تم التفكير والتخطيط ليها هنلاقيها مدينة العاشر من رمضان. هي من أوائل المدن الجديدة التي جري التخطيط لها في مصر عام 1977. بدأنا ننمي ونعمل تنمية جوه مدينة العاشر من الجنوب إلى الشمال. يأخذ نمو المدينة اتجاها ينطلق من الجنوب إلى الشمال. برضو مدينة العاشر نقدر نقول عليها سكنية وصناعية، عشان جوه مدينة العاشر متخصص 3 مليون متر للصناعة، ومتخصص 1,000,006 متر لإيه بقى؟ الخدمات، زي الطرق، زي الإسكان، زي السياحة، زي الخدمات الرياضية. يعني موجود فيها أماكن للخدمات وموجود فيها أماكن للصناعة. يعني نقدر نقول عليها برضو مدينة سكنية وصناعية. جواها 3 مليون متر متخصصين للصناعة، وجواها 1,006 متر متخصصين للخدمات اللي هتتقدم للسكان. الصناعة جوه مدينة العاشر اتقسمت ل3 فئات. ركز الأرقام والحاجات التافهة والبسيطة دي ممكن تجي لي سؤال. الصناعة جوه مدينة العاشر اتقسمت ل3 فئات. صناعات ثقيلة بتعمل تلوث، بتعمل أدخنة، فبعدناها بعيد عن المناطق السكنية. صناعات متوسطة ما بتعملش تلوث ولا أدخنة، فبقت قريبة من المناطق السكنية. صناعات حرفية وإصلاحية زي مثلا الترزي، النجار، السباك، كل الناس دي لازم تبقى قريبة جدا من السكان، فخليناها موزعة بين المناطق السكنية. يبقى قسمنا الصناعة في مدينة العاشر ل3 أقسام: صناعات ثقيلة اللي بعيدة عن السكان، صناعات متوسطة بالقرب من السكان، وصناعات حرفية وإصلاحية اللي موزعة في المناطق السكنية. السنة اللي فاتت جاب سؤال على الصناعات الثقيلة وقال موجودة فين بالظبط في مصر، فهنقول له موجودة جنوب طريق القاهرة الإسماعيلية. الطريق ده لسه واخدينه من شوية في سوق العبور لما قلنا موجود على طريق القاهرة الإسماعيلية. كده خلصنا 6 أكتوبر والعاشر من رمضان. هندخل على مناطق التجارة الحرة في مصر. دي عبارة عن مناطق اقتصادية بتقلل المعوقات التجارية اللي ممكن تقابلني، يعني بتشيل عني رسوم المرور زي الضرايب وزي الجمارك اللي أنا بدفعها. المناطق بقى التجارية الحرة دي لما بنعملها وبنشيل عن الناس الرسوم والضرايب وبنشيل عن الأجانب الكلام ده، فاحنا كده هدفنا ان احنا نزود الصادرات. يبقى الهدف من مناطق التجارة الحرة زيادة الصادرات. الهدف ان احنا نقلل الرسوم والضرايب، ان احنا نطور الصناعات اللي عايزينها تتصدر. يبقى انا عايز ازود في الصادرات. يبقى المناطق التجارية الحرة دي مناطق اقتصادية بتشيل عني المعوقات التجارية زي رسوم المرور والإجراءات الطويلة، بتعفيني من الحاجات الصعبة دي، بتشيل عني الضرايب، بتشيل عني الجمارك. فأنا بعمل كل الكلام ده عشان أزود الصادرات. طيب، عشان أعمل مناطق تجارية حرة فبتحتاج كثافة عالية من العمال، واي سلعه موجوده جوه المناطق دي بيتم استبعادها من كل اتفاقيات التجاره، وبيتم اعفائها من الضرائب. ما احنا قلنا السلع اللي جوه المنطقه الحره هنقلل من عليها الضرائب وهنشيل من عليها الجمارك والضرائب عشان نشجع الصادرات. فقال لي في هذه المناطق اللي هي المناطق التجاريه الحره يتم استبعاد السلع الموجوده بها، اي سلعه موجوده جوه المناطق التجاريه الحره، من كل اتفاقيات التجارة وإعفاءات ضريبية. ليه؟ عشان نعمل حافز لإنشاء شركات جواها، وعشان نعمل حافز للتطور داخل المناطق التجارية الحرة. وبناء على كده ونتيجة كده هنصل إن احنا نزود الصادرات. عادة يتم إنشاء مناطق التجارة الحرة في جزء مهمش من الدولة، يعني جزء غير مطور. ليه؟ عشان أبدأ أجذب فيه الاستثمارات. المناطق الحرة أو المناطق التجارية الحرة نوعين: عندي مناطق عامة ملك للحكومة بيتم تجهيزها بالمرافق والبنية الأساسية، وعندي مناطق حرة خاصة، دي بيبقى مختصة بمشروع واحد بس. أي شخص هيفتح مشروع داخل المناطق التجارية الخاصة ما ينفعش تقل صادرات
المشروع بتاعه عن 50%، لازم مشروع يكون بيصل صادراته الى 50%. وده كده الفصل بتاع التخطيط، فصل صغير، اصغر فصل عندنا في المنهج. ذكرنا فيه مدينتين، 6 اكتوبر والعاشر من رمضان، والمناطق التجارية الحرة. اخر فصل عندنا فصل السياحة. المفروض لو بقى في ناس كتير بصت فيه او ناس ذاكرته، فالمفروض هتلاقي ان الفصل ده كل اللي موجود فيه اسامي فقط. يعني هاخد انواع السياحة 6 انواع، هنذكر اسامي كتير جواهم. هناخد المناطق السياحية في مصر، كل منطقة ايه المناطق السياحية اللي فيها، هناخد اسامي المتاحف، وهناخد كل شيء داخل الدرس ده عبارة عن اسامي فقط. الفصل ال11 بيتكلم عن السياحة. فأول حاجة العوامل المؤثرة في الجذب السياحي. السياح بيجوا بسبب حاجتين، في حاجات من صنع الله وفي حاجات من صنع الإنسان. يعني مثلا موقع مصر سواء فلكي أو جغرافي ده بيجذب السياح. الشعب المرجانية، الخلجان، الرؤوس، أشباه الجزر، كل الكلام ده لو فكرنا على العين من صنع الله يبقى في عوامل طبيعية بتجذب السياح. السياح بيجوا عشان الحياة الاجتماعية والثقافية في مصر، عشان الإرث الحضاري اللي هو الآثار والأهرامات والمعابد، عشان العادات والتقاليد، وكل الحاجات دي من صنع البشر فسميناها عوامل بشرية. يبقى العوامل اللي بتجذب السياح عوامل طبيعية من صنع الله وعوامل بشرية. هدخل على سؤال مهم جدا، أنماط السياحة في مصر. عندي 6 أنواع للسياحة. أقدم وأهم نوع فيهم السياحة الثقافية. أول نوع عندنا السياحة الثقافية، من أهم وأقدم أنواع السياحة. طب إيه هي السياحة الثقافية دي؟ اللي نقصد بها الآثار. يعني لو جاب لي منطقة فيها آثار مثلا زي الأهرامات، زي منطقة دهشور، وقال لي مثلا منطقة دهشور تعتبر سياحة نقط. المنطقة دي أهرامات، سقارة، دهشور، دي مناطق فيها آثار، فأنا لسه قايل إن الآثار بتسمى سياحة ثقافية، فنركز عشان السؤال ده جه برضه السنة اللي فاتت. يبقى السياحة الثقافية أهم وأقدم أنواع السياحة. إيه هي؟ قال لي موجود في مصر العديد من الآثار الفرعونية، اليونانية، الرومانية. مصر فيها أنواع عديدة من الآثار. تاني نوع من السياحة السياحة الترفيهية. عندنا في مصر الشواطئ، الشعب المرجانية، وعندنا أماكن للترفيه زي شرم الشيخ والغردقة ودهب وأماكن كتير أخرى. النوع الثالث ده مهم جدا، السياحة العلاجية. في أماكن في مصر بيتم فيها العلاج من خلال المياه المعدنية والكبريتية ومن خلال الرمال برضو. إيه بقى الأماكن اللي في مصر اللي فيها سياحة علاجية؟ جاب مكانين من النقطة دي السنة اللي فاتت، جاب منطقة الواحات وعين السيرة، تعتبر مقاصد للسياحة نقط، يبقى للسياحة العلاجية. ايه اماكن السياحة العلاجية؟ حلوان، العين السخنة، الغردقة، الفيوم، اسوان، منطقة الواحات وعين السيرة، ودول جابهم السنة اللي فاتت. في نوع جديد من السياحة بدأ يظهر، ان السياح عايزين اماكن مفتوحة يتأملوا في الطبيعة، يبصوا على اراضي زراعية، فدي بنسميها السياحة البيئية. فالسياحة البيئية دي طلع عليها اسامي كتير جدا. يعني بنسميها سياحة المساحات الخضراء، بنسميها السياحة الزراعية، بنسميها السياحة الخضراء، بنسميها السياحة البديلة اللي هي بديلة لسياحة الآثار اللي هي الثقافية. السنة اللي فاتت جاب سؤال على السياحة البيئية بنفس الصيغة اللي هنقولها، من مسميات السياحة البيئية نقط، جاب الاختيارات كلها غلط وحط السياحة البديلة. رقم 5 من انواع السياحة سياحة الآثار الإسلامية. عندنا أماكن كتير إسلامية سياحية زي جامع عمرو بن العاص، مسجد الحسين، السيدة زينب، جامع الأزهر، مسجد أحمد بن طولون، مسجد السلطان حسن، مسجد الحاكم بأمر الله، مسجد محمد علي، وجامع الرفاعي. كل دي أماكن إسلامية وسياحية موجودة في مصر. برضه هناخد الأماكن القبطية، السياحة القبطية. عند الكنيسة المعلقة، السيدة العذراء،
كنيسة مريم بالزيتون، الكاتدرائية بالعباسية، كنيسة القديس مينا. السنة اللي فاتت جاب دير مار مينا العجايبي، عندي دير سانت كاترين، دير الأنبا بولا، ودير وادي النطرون، ودير القديس أنطونيوس. لازم نحفظ الأسامي دي. السنة اللي فاتت جاب من الآثار القبطية، كتب 3 أماكن قبطية بس مش من الأسامي دي نهائي، بس وأنا بقرأ السؤال دي أماكن قبطية، وحط الإجابة الصحيحة دير مار مينا العجايبي. يعني بيوصل لك إن مش شرط عشان كلهم أماكن قبطية فتختار لكل ما سبق، لا، ده بيحط أماكن إسلامية أو قبطية مش سياحية، مش من الأسامي اللي قدامي دي، عشان يحط لي اسم واحد منهم ويشوفك بقى عارف المنطقة الصح ولا مش عارف. كده خدنا أنواع السياحة أو أنماط السياحة، 6 أنماط أو 6 أنواع، أقدمهم وأهمهم السياحة الثقافية. إيه بقى المناطق السياحية الموجودة في مصر؟ برضو قلنا الدرس كله أسامي، مش هنقول أي حاجة غير أسامي فقط. يعني عند منطقة الجيزة، الأهرامات، منطقة سقارة، منطقة دهشور، كل دي مناطق سياحية في الجيزة. طب اسكندرية، عند عمود السواري، المسرح الروماني، الحمامات الرومانية، معبد الرأس السوداء، كل دي أماكن سياحية. الأقصر قلنا عليها متحف مفتوح، كل مكان في الأقصر بنلاقي فيه أماكن سياحية، وموجود فيها معبد الكرنك كلنا عارفينه مشهور، وادي الملوك، وادي الملكات، معبد هابو، دير المدينة، متحف التحنيط، دير المدينة، آسف كده متكرر مرتين معانا. كل الأماكن دي أماكن سياحية جوه الأقصر. أسوان من أكتر المدن في العالم، درجة حرارتها كويسة ومعتدلة في فصل الشتاء، فبنقول عليها أجمل مشاة العالم. وفيها برضو أماكن سياحية كتير زي معبد أبو سمبل، جزيرة النباتات. في صعيد مصر عند مدينة قنا فيها معبد دندرة، مدينة المنيا تل العمارنة، عند مدينة البنينة المقابر الملكية. كل الأماكن السياحية دي في منطقة صعيد مصر. بني سويف موجود فيها هرم ميدوم، ده اللي بناه الملك سنفرو، أول الأهرامات في التاريخ. جوه سيناء في أماكن كتير هنلاقيها سهلة، زي جبل موسى، وزي نقوش المغارة، وزي جبل سريال، كل دي أسامي جبال موجودة في سيناء. الفيوم جاب منها سؤال السنة اللي فاتت، موجود فيها هرم اللاهون، واحنا برضو في درس الوادي والدلتا والفيوم قلنا ان منخفض الفيوم متصل بنهر النيل من خلال فتحة اللاهون. فدلوقتي عندنا في الفيوم من الاماكن السياحية هرم اللاهون، بس امتحان السنة اللي فاتت جاب هرم هوارة، احد المقاصد السياحية في منطقة نقط، فكده موجود عندي في منطقة الفيوم. وعندي قاعدة هرم ابن محات، وعندي مسلة سونوسيرت، كل دي أماكن سياحية في الفيوم. منطقة الواحات البحرية خدناها فوق في السياحة العلاجية لو الناس فاكرة، فقال لي موجود فيها 268 عين، والعيون أوقات بتصل ل 400. 268 عين مياه معدنية وكبريتية. ما هي المياه دي؟ اللي بتعمل الاستشفاء، اللي بتشفي الامراض. عشان كده فوق قلنا ان الواحات البحريه من السياحه العلاجيه. وفيها اثار كتير فرعونيه ورومانيه، وفيها مقابر الاسره 26، فيها دبانه الطيور المقدسه، اطلال معبد ايزيس، فيها وادي الموميات الذهبيه. كل الاماكن السياحيه دي جوه منطقه الواحات البحريه، اللي لو الناس استرجعت الذاكره دي منطقه موجوده في الصحراء الغربيه. برضه موجود جوه الواحات البحريه، وجاب المنطقتين دول في امتحان السنه اللي فاتت. احنا لسه قايلين الواحات البحريه دي منطقه من المناطق اللي فيها سياحه علاجيه، وقلنا الناس بتتعالج من خلال المياه المعدنيه والكبريتيه. ففي منطقتين في الواحات البحريه، عيون بئر حلفه وعيون القصعه، جابهم السنه اللي فاتت. دول اماكن استشفاء من الامراض موجودين في الواحات البحريه. اخر منطقه عندنا واحه الفرافره، ودي برضو واحه من الواحات اللي عندنا في الصحراء الغربيه، موجود فيها قصر الفرافره، وده جابه السنه اللي فاتت. قصر ابو منقاره جاب
قصر ابو منقارة يرجع من الاماكن السياحية التي ترجع الى العصر نقط، فاقول له العصر الروماني. كده كل الجزء ده اماكن موجودة في مصر وجواها مناطق سياحية، فلازم للأسف الأسامي دي تتحفظ، عشان السنة اللي فاتت جاب أسامي كتير لسه معلمين عليها. آخر جزء عندنا ونبقى خلصنا الجغرافيا البشرية وخلصنا درس السياحة. عندي المتاحف المصرية، المتحف المصري موجود فيه 250,000 قطعة أثرية. متحف الفن الإسلامي موجود فيه 80,000 قطعة أثرية. متحف قصر الجوهرة موجود فيه قطع أساس زي كراسي وترابيزات ولوحات والكلام ده كله من أيام عهد محمد علي. عندي متحف المنيل اتبنى جوه حديقة مساحتها 30 فدان، والحديقة دي كان موجود فيها أشجار نادرة الوجود. المتحف الحربي ده موجود جوه قلعة صلاح الدين، وجواه أسلحة وصور وملابس من أيام المماليك ووجودهم في مصر لغاية حرب 6 أكتوبر. متحف العالمين بيضم أنواع كتير من الأسلحة اللي كانت موجودة في الحرب العالمية الثانية. بكده نكون خلصنا جزء الجغرافيا البشرية. كده مع حضراتكم فيديوهين، فيديو لمينا فيه جزء الجغرافيا الطبيعية ال6 فصول، وفيديو لسه مخلصينه حالا لمينا فيه ال5 فصول بتوع الجغرافيا البشرية. وان شاء الله هيكون ليكم برضو فيديو نحل فيه اسئلة على المادة بالكامل، ان شاء الله تبقى المراجعة بتاعتنا الاخيرة ونقفل مادة الجغرافيا. اشوفكم على خير في فيديو جديد، سلام.